اي حد بقى يكون عنده اقل من 18 سنه كان يعرف المعلومه دي، او كان يعرف ان الازاز بينزل في الشكل ده في العربيات. زي ما انتم شايفين كده عربيات الاوتوماتيك الازاز بيطلع وبينزل بالشكل اللي انتم شايفينه ده. طول عمري بقى يا جماعه كنت فاكر ان الشبك الحديد ده بيتعمل عباره عن فرخ حديد وبعد كده بيتخرم. طلع الموضوع غير كده، وزي ما انتم شايفين بيدوس على الحديد بيطلعها شبك بالطريقه اللي انتم شايفينها دي. طبعا لو عندك بيبي ونفسك تديله كل الفوائد اللي موجوده في الدنيا يبقى لازم ما تحرموش من الفواكه. لازم تجيب له البزازه اللي انت شايفها دي، عشان البزازه دي فيها الخلاصه، هتحط له فيها الفواكه بالطريقه دي واديله بقى، يعني هتغذيه، هتديله فواكه كتير زي ما انتم شايفين كده. ده جامده جدا ومفيده جدا للاطفال. اسم الله عليك يا اختي، جميله جدا. طبعا كلكم عارفين انجازات العاصمه الاداريه الجديده، بس ما حدش فيكم يعرف حاجه عن العالم اللي انتم شايفينه ده. فالعالم اللي انتم شايفينه ده هو علم مصر، وده دخل موسوعه جينيس بسبب ان هو طوله او عرضه من 2500 متر، وده اكبر علم اتعمل في التاريخ. زي ما انتم شايفين كده علم كبير جدا وعرضه طويل جدا جدا جدا، يعني ممكن تبقى واقف فوق برج القاهره وتبص على العلم ده تشوفه من كتر ما هو حجمه كبير. ودخل موسوعه جينيس عام 2022، حاجه جامده جدا وعظمه من مصر. اكبر مصنع احبال في العالم. بصوا يا جماعه المصنع اللي انتم شايفينه ده بكل السهوله دي بيعملوا الاحبال وبيدخل لهم ملايين زي ما انتم شايفين بطريقه سهله وبسيطه زي ما انتم شايفين كده، حاجه جامده جدا يعني. بصوا بقى يا جماعه الصين اخترعت لنا ايه؟ جهاز بيغلف الحاجه في اقل من 3 ثواني. زي ما انتم شايفين كده مجرد بتحط العلبه بتاعتك بتتغلف بكل سهوله. ده جامده جدا وبسيطه. بص بقى يا جماعه الاختراع اللي انتوا شايفينه النهارده ده حاجه كده جامده جدا. لو انت ماشي في سكه سفر وعايز تنام وما بتعرفش تنام في العربيات زي حالاتي كده، يبقى اخرج ونام على البتاع اللي هو يعملها دلوقتي دي. بصوا حاجه كده جامده جدا، هتتمرجح وانت نايم، حاجه روقان، شازلونج ولا مش عارف اسمه ايه. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي دي طريقه جديده كده بيستخدموها بره مصر. لو الكاوتش بتاع العربيه اتخرم او حاجه فهم بيصلحوه بالطريقه اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي دي. هل بقى هي يعني معلومه صحيحه او خطا؟ يا ريت لو حد بيفهم في الكاوتشات يقول لنا هي دي طريقه صح فعلا وهي هتتلحم ولا لا. زي ما انتم شايفين كده اول حاجه يعني هو طلع مسمار وقال لك ان الكاوتش مخروم. بعد كده جاب يعني الاداه الصغيره دي وحط عليها كده اللزق عشان يلزق الكاوتش جامد من جوه. وبعد كده جاب لك حته زي حته قماشه كده وعمال بيزودها لزق عشان تبقى يعني من جوه فيها لزق كتير جدا. وبعد كده المفروض لما يدخل حته القماشه دي ويجي يسحبها لا تلزق وتقفل الخرم اللي هي اتخرمت في الكاوتش ده. فهل دي بقى طريقه صحيحه او خطا؟ الله اعلم. فيا ريت اللي يعرف يعني يكتب لنا في الكومنتات. وهم بيقولوا ان دي يعني حل مؤقت للكاوتش المخروم لو انت على سفر او حاجه ممكن تمشيك لو ما معكش فلوس وكده. فيا ريت اللي يعرف يكتب لنا في الكومنتات طريقه صح ولا غلط. بصوا بقى يا جماعه الفيديو اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده زي ما انتوا شايفين كده، ده الفيديو ده معمول للناس اللي كل ما تشوف حاجه على النت لازم تجري تشتريها. زي ما انتوا شايفين الاداه دي ب 11 دولار. كل الحاجه اللي هي بتعملها ان هي بتشيل لك الصفار البيض عن البيض. بصوا الراجل ده جاب تومايه كده وعملها بصباعه وطلع الصفاره بكل سهوله. كان انا محتاجناش ندفع ال 11 دولار ب 190 جنيه، حرام بصراحه. فالمهم الاداه اللي انتوا شايفينها دي بصوا بكام؟ ب 3700 دولار بما يعادل حوالي 18000 جنيه ولا 19000 جنيه. وزي ما انتوا شايفين برقم كبير قوي يعني، وممكن اكبر كمان بس انا ما حسبتهاش بالظبط. قال لك لا يا عم نطبقه بايديا احسن. زي ما انتوا شايفين بقى الاداه الثالثه دي اداه كده بتعمل لك كيس زباله زي سله زباله، بس هي بتعمل لك بتغير الكيس لوحدها. قال لك فيها ايه؟ لما تاخد حوالي 15 ثانيه بايدك كده وتعمل انت السله دي بايدك، يعني مش حوار يعني مش صعبه. المهم دي بقى اداه يعني بص كل اللي بتعمل لك بتقسم لك البضايه نصين وتشيل لك البضايه قال لك ارمي يا عم ارمي يا عم وخلصنا يا عم. مش عارف انا انتوا بتشتروا كل حاجه على النت، ما تشتريش حاجه على النت تاني. انا بقى يا جماعه اطالب بالتويلت ده يكون موجود في كل المدارس والجامعات لانه حاجه جميله جدا. زي ما انتم شايفين كده بتحط ايدك من بعيد فبتغير تلقائيا الكيس اللي موجود ده زي ما انتم شايفين. فحاجه جميله جدا لان طبعا انتوا عارفين ان الحمامات العامه دي بتبقى حاجه اخر قرف. فزي ما انتم شايفين يعني هي جميله جدا وهتساعدنا في حاجات كتير. فانا اطالب ان احنا نستخدمها فعلا وتكون حاجه جميله جدا في بيوتنا. بقى لما اعلمك مشروع جديد، لو انت قاعد في البيت من غير شغل ومش لاقي شغلانه تشتغلها فانت ممكن تشتغل المشروع اللي انت شايفه ده. كل اللي عليك هتجيب ماده اسمها رزان، دي هتجيبها من عند اي حد بتاع مواد بناء حديث. وبعد كده هو حط مش عارف قطعه ذهب، لا احنا مش بنغنى عنها. انت ممكن تجيب اللي هو الاستراس بتاع الاطفال ده اللي هو البرونز ده، هتجيبه وتحطه عادي هيديك نفس الغرض بتاعها. وبعد كده هتعمل قالب وده انت هتعمله مره واحده وتتعب فيه. وبعد كده ممكن تستخدمه في قطع كتيره جدا. ان شاء الله هتعمل 1000 قطعه بنفس القالب هيعيش معاك عادي جدا. وزي ما انتم شايفين حط قطعه سودا كده اهو من تحت، مش قطعه، حط نفس المواد دي بس باللون الاسود عشان تديها الشكل اللي انتم شايفينه ده. بجد ابداع. وحط الصوره وحط فيها رزان وهتطلع جميله جدا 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 كمان. جربوها وان شاء الله ممكن تكون مشروع ناجح بالنسبه لكم. جربوها بس.
انا بقى لما اعلمك مشروع جديد، لو انت قاعد في البيت من غير شغل ومش لاقي شغلانه تشتغلها، فانت ممكن تشتغل المشروع اللي انت شايفه ده. كل اللي عليك هتجيب ماده اسمها رزان، دي هتجيبها من عند اي حد بتاع مواد بناء حديث، وبعد كده هو حط مش عارف قطعه ذهب، لا احنا مش بنغنى عنها. انت ممكن تجيب اللي هو الاستراس بتاع الاطفال ده، اللي هو البرونز ده، هتجيبه وتحطه عادي، هيديك نفس الغرض بتاعها. وبعد كده هتعمل قالب، وده انت هتعمله مره واحده وتتعب فيه، وبعد كده ممكن تستخدمه في قطع كتيره جدا. ان شاء الله هتعمل 1000 قطعه بنفس القالب، هيعيش معاك عادي جدا. وزي ما انتم شايفين حط قطعه سودا كده اهو من تحت، مش قطعه، حط نفس المواد دي بس باللون الاسود عشان تديها الشكل اللي انتم شايفينه ده. بجد ابداع. وحط الصوره وحط فيها رزان، وهتطلع جميله جدا جدا جدا. كمان جربوها وان شاء الله ممكن تكون مشروع ناجح بالنسبه لكم. جربوها بس. ان انا بقالي 21 سنه عايش في الدنيا، واول مره اعرف ان في ادوات بنستخدمها عشان تنظف الكيبورد وتنظف الحاجات دي زي ما انتم شايفين. بصوا اداه جميله جدا، وغير يعني مش غاليه كمان، يعني سعرها 150 جنيه. بصوا بتنظف بيها الهاند فري بتاعك، تنظف الكيبورد، هتلاقيها بتعمل شويه حاجات كده غريبه اول مره نعرفها او اول مره نشوفها. حتى الشاشه بتاعت الموبايل بمسحه واحده زي ما انتم شايفين، وعلبه جميله جدا. اكتبوا لنا بقى كان عندكم كام سنه لما عرفتوا. عشت طول عمري بقى يا جماعه نفسي اعرف المسامير لما بتكون مصديه كده بتتفك ازاي، ما كنتش اعرف، وسالت ناس كتير قوي محدش دلني. بس طلع بقى السؤال، يعني السؤال ده اجابته زي ما انتم شايفين كده. بتجيب الاداه دي بتاعه المسمار على مقاسه بالظبط، وبتدقها كده، بتخش تركب فيه، وبعد كده بتركب كذا مسمار رفيعين وبتشفطهم بالشنيور ده، وبعد كده بتتفك معاك بكل سهوله. بصوا بقى يا جماعه، الفيديو اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده زي ما انتوا شايفين كده، ده الفيديو ده معمول للناس اللي كل ما تشوف حاجه على النت لازم تجري تشتريها. زي ما انتوا شايفين الاداه دي ب 11 دولار. كل الحاجه اللي هي بتعملها ان هي بتشيل لك الصفار البيض عن البيض. بصوا الراجل ده جاب تومايه كده وعملها بصباعه وطلع صفاره بكل سهوله. كان انا محتاجناش ندفع ال 11 دولار ب 190 جنيه، حرام بصراحه. فالمهم الاداه اللي انتوا شايفينها دي بصوا بكام؟ ب 3700 دولار، بما يعادل حوالي 18000 جنيه ولا 19000 جنيه. وزي ما انتوا شايفين برقم كبير قوي يعني، وممكن اكبر كمان بس انا ما حسبتهاش بالظبط. قال لك لا يا عم نطبقه بايديا احسن. زي ما انتوا شايفين بقى الاداه الثالثه دي اداه كده بتعمل لك كيس زباله زي سله زباله، بس هي بتعمل لك بتغير الكيس لوحدها. قال لك فيها ايه؟ لما تاخد حوالي 15 ثانيه بايدك كده وتعمل انت السله دي بايدك، يعني مش حوار، يعني مش صعبه. المهم دي بقى اداه يعني بص كل اللي بتعملها لك بتقسم لك البضايه نصين وتشيل لك البضايه قال لك ارمي يا عم، ارمي يا عم وخلصنا يا عم. مش عارف انا، انتوا بتشتروا كل حاجه على النت، ما تشتريش حاجه من على النت تاني. وانت بقى في مكتبك عايز تحافظ عليه بقى من السرقه والكلام ده كله، وده عن القفل بقى والمفتاح والكلام القديم ده. بصوا الطريقه الجديده اللي انتوا شايفينها ده مغناطيس بيفتح لك. لما تيجي بقى تدق مسمارين في بعض او خشبتين في بعض زي ما انت شايف، اوعاك تدق بالطريقه دي عشان دي غلط، وهتبقى سهل ان هي تتخلع بكل سهوله. انما لو عملتها بقى بالطريقه اللي انت هتشوفها دلوقتي دي صعب جدا انك تفكها بكل صعوبه. اللمبه اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي دي معموله للناس الكسلانه. زي ما انتوا شايفين كده فيها بلوتوث في الزرار بتاعتها، ممكن وانت نايم على السرير تدوس كده على الزرار اللي جنبك يطفي لك اللمبه بكل سهوله زي ما انتوا شايفين. ولها زرارين مش زرار واحد، ولمبه جميله جدا واختراع يا كوتش. بصوا بقى اليابان يا جماعه اخترعت لنا كده شويه ملابس، انما ايه قشطه تاكل من بقكم حته. زي ما انتوا شايفين كده ملابس ضد الميه وضد النار، بس لا محدش يضحك عليكم ويقول لك الملابس ضد النار عشان بتتحرق زي ما انتوا شفتوا كده. بصوا حاجه جامده جدا كده، عاملين بيعملوا عليها تجارب لسه ضد الميه وضد كل حاجه. السماعه اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي ده يا جماعه دي اصغر سماعه هتشوفها في حياتك حرفيا. صب صغنطوط كده ممكن تركبه في التليفون اي اكس عادي جدا، وبيشتغل مكالمات، وكمان في باور اوف وباور اون، وممكن ترد على المكالمه بتاعتك او تسمع اغاني زي ما انت شغال في شغل او في حاجه. وبجد سماعه جميله جدا جدا جدا. لكم بقى النهارده يا جماعه ماده جديده كده ولذيذه جدا زي ما انتم شايفين اسمها الريزن. والريزن ده يا جماعه حاجه كده بتخليك تستغنى عن الاكليريك وعن حاجات تانية كتير. ممكن تستخدمها كطفايه او ممكن تستخدمها كاكسسوارات في البيت زي ما انتم شايفين. هو عامل لكم قطط وعامل لكم بيها اشكال جميله جدا كده، والهياكل دي بتتباع على امازون وبتتباع على كذا موقع الكتروني. ممكن تشتري اللي هو السيليكون ده وتصب فيه الريزن ده ويطلع لك بالاشكال الجميله دي. الفيديو ده بقى يا جماعه بعنوان حب ما تعمل حتى تعمل ما تحب. زي ما انت شايف كده بالظبط حاجه جامده جدا. اما تكون بتحب عملك يعني بتفنن وبتبدع. هي مقوله فن بصراحه. زي ما انتم شايفين الراجل ده بتاع سيراميك، بس هو مش مجرد بتاع سيراميك، هو بيحب شغله جدا فبيتقنه جدا زي ما انتم شايفين، فبيطلع فن. هتقول لي السيراميك فن، هقول لك ايوه، طالما هو بيتقن عمله يبقى فن. فبجد نشجع الراجل ده جدا جدا جدا. اهو الفيديو اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده يا جماعه دي طريقه عمل عدسات النضارات. زي ما انتوا شايفين كده بيبرد العدسات وبيطلع لك المقاس بتاعك. وغير كده كمان انت ليك خصم 20% من عند ابو شنب للبصريات على اي مقاس نضاره او اي نضاره انت هتعملها. لسه بقى جايب بنسه جديده والمقبض بتاعها كل شويه يتخلع بسهوله دي، يبقى انت لازم تعمل الفكره دي عشان بعد كده ما تتخلعش منك تاني، ولا بسهوله ولا بصعوبه. زي ما انت شايف كده حاجه جامده جدا. بصوا هتولع في البنسه وبعد كده تركب المقابض، هتمسك وهتبقى
طبعا يا جماعه الشاب اللي انتوا شايفينه ده، الشاب ده بجد يعني اول واحد اشوف، يعني اول مره اشوف حد بيعمل محتوى هادف وبطريقه بسيطه جدا مش مكلفه، ومحتوى جامد جدا جدا جدا. اسمه ميدو الصوالحي، بيقدم القران بشكل بسيط بس جميل جدا وبيدخل القلب. يا ريت يا جماعه تبحثوا عنه وتتابعوه وتشوفوا المحتوى بتاعه، عشان بجد محتواه جميل جدا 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 كمان. يا جماعه بقى في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده، الراجل اللي انتوا شايفينه ده قاعد عمال بيشيل الدقن بتاعته بالليزر، مش الدقن كلها، هو بيشيل الزيادات بتاعتها بس. اللي بيفهم في الدين يا ريت يخش يكتب لنا في الكومنتات هل ده حلال ولا حرام. بس من وجهه نظري انا الشخصيه ده حرام، عشان حرام ان احنا نغير في اي حاجه ربنا خلقنا بيها. ويا ريت تكتبوا لنا في الكومنتات. اصغر تليفون ايفون هتشوفه في حياتك يا جماعه. التليفون ده صغير جدا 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 وبتلاقي فيه اتاري. بصوا بقى حاجات جامده جدا، ده ولاعه جماعه بقى يا جماعه الفيديو اللي احنا جايبينه لكم النهارده ده اصغر درامز هتشوفه في حياتك حرفيا. زي ما انتم شايفين كده الدرامز عباره عن عصايتين وبتاعتين كده بيتركبوا في رجل، زي ما انت شايف حلقتين كده، وكل ده بيتوصل بجهاز الكمبيوتر على نظام بلوتوث او على نظام واي فاي. وزي ما انتم شايفين اي حركه بيعملها على الهواء عشوائيا كده بتعمل صوت الدرامز بالظبط. بجد احنا في عصر غريب جدا وكله تكنولوجيا. يا ريت بس لو حد يعرف بيتباع فين يخش يكتبوا لنا في الكومنتات ويقول لنا يكلفنا سعره كام بالظبط، وجزاكم الله خير. زي ما انتم شايفين بقى كده اليابان اخترعت اختراع جميل جدا وعزل الاسطح بطريقه سهله وبسيطه. زي ما انتم شايفين ما بتاخدش وقت، وكمان لو راجل يبقى فكها من الارض. زي ما انتم شايفين حاجه جامده جدا واختراع جامد جدا وهيفيدنا كتير. لان بقى انتشر الفتره الاخيره الكرتون وشغل الكرتون والكنب بالكرتون والسراير بالكرتون، فاحنا النهارده جايب لكم لعبه بسيطه كده وظريفه ممكن تعملوها للاطفال بتاعتكم زي ما انتم شايفين وتعمل بكل سهوله. اللي بيقول لك بقى ان الفن صعب يتعمل من حاجات بسيطه، اقول له تعالى بص الفيديو اللي انت هتشوفه دلوقتي ده. زي ما انتم شايفين كده هيعمل لك فن وحاجه جميله جدا وبسيطه من حته منديل. زي ما انتم شايفين هيحول لك المنديل ده لارنب زي ما انت شفت كده، ويعمل له ميك اب وبقى لذيذ جدا. ده اللي انت هتشوفها دلوقتي دي بقى مهمه جدا في حياه كل واحد كهربائي. هتقول لي ليه؟ لانها بصوا بتفصل السلك بكل سهوله عن الغلاف. بصوا بقى يا جماعه الجهاز اللي الياباني اخترعه ده، زي ما انتم شايفين كده جرس من بره وكاميرا من جوه، يعني هو بيرن الجرس وانت بتشوف مين على الباب بطريقه جميله جدا زي ما انتم شايفينه بحديثه تكنولوجيا. هو اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده يا جماعه من احدث اختراعات 2022. عجله زي ما انتم شايفين كده بتشتغل بالجي بي اس، بتطلبها وانت واقف مكانك فبيجيلك في المكان اللي انت واقف فيه. وغير كده كمان بتوصلك اي مشوار من خلال برضو اللوكيشن انت بتحدده للعجله بتبعتك ليه. فعجله اختراع طبعا بقى كلكم عارفين المكوه، بس اكيد ما حدش بيعرف يستخدمها الاستخدام الامثل ليها. زي ما انتم شايفين بصوا الاجانب شالت المسمار بتاعها وركب مسمار تاني وبعديها بقى يلحم اي بلاستيك اتكسر منه بالطريقه دي. الفيديو اللي انا بقى جايبه لكم النهارده ده يا جماعه ده للناس اللي بتحب الفن بس. اللي بيحب الفن اللي هو اللي هيكمل الفيديو هيعمل لايك واكسبلور، انما اللي ما بيحبش الفن ما يتفرجش على الفيديو احسن. وزي ما انتم شايفين ده نوع فن جديد اسمه الفن الحفر على الثلج، وده فن جميل جدا كده وغريب من نوعه. زي ما انتم شايفين انا كنت مش مصدق ان فعلا في ناس بتعمل كده، بس اكتشفت ان فعلا في ناس في مصر بتعمل الموضوع ده، وان هم بينحتوا وبيعملوا اشكال جامده جدا من الثلج زي ما انتم شايفين. هو موضوع متعب وبياخد وقت طويل جدا، بس يعني في الاخر اتفرجوا شكله بيبقى عامل ازاي. زي ما انتم شايفين كده هو عمال بينحت في الثلج اهو بيعمل شكل عربيه، وشوفوا النتيجه في الاخر هتبقى عامله ازاي. وهسيب لكم انتوا يعني هسيب رايكم انتوا اللي هتقولوا هل كان الموضوع حلو ولا وحش، عشان برضو يعني في ناس بتتعب في الموضوع ده وبتسعى دلوقتي وبتحاول ان هي بتشتغل على نفسها في الموضوع ده اللي هو النحت على الثلج. يعني بصوا الجمال والعظمه. طبعا مواليد التسعينيات بس هم اللي هيعرفوا ايه اللعبه دي. اللعبه دي احنا كنا بنشتريها واحنا صغيرين، بس كنا بنشتريها جاهزه، عمرنا ما فكرنا ان احنا نعملها، ما كناش نتخيل ان هي بالسهوله دي. فلو انت عندك لسه طفل صغير ممكن تعملها له بكل سهوله، مش تاخد في ايدك 5 دقايق وهتعمل له اللعبه الجميله قوي دي وهتعجبه جدا زي ما انتم شايفين. انت بقى حدده المشبك بتاعك، ساعات بيجي حاجات ما بتعرفش تشبكه فيها او ما بتعرفش تستخدمه صح زي المواسير الكبيره اللي انت شايفها دي. فبص الاختراع اللي انت هتشوفه دلوقتي ده هيفيدك جدا. زي ما انت شايف ممكن تقطع السلك كده وهتجيب اللي هو الحاجه عامله زي فيشر كده دي وهتركبها بنفس الطريقه اللي هو عملها بالظبط. وبعد كده هتقوم عامل ايه بقى، هتجيب لنا مغناطيس كبير شويه بالشكل اللي انت شايفه وهتعمله بالطريقه دي. تقريبا هتبقى سهله والامكانيات بتاعتك هتساعدك انك تعرف تعملها عادي جدا بنفس الطريقه. وبعد كده ركب المغناطيس بتاعك في الماسوره اي ماسوره في الدنيا والحم براحتك. الاسمنت اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي يا جماعه ده زي ما انتوا شايفين كده قفل خرم الميه بكل سهوله، اسمه RH/C وموجود في مصر متوفر وكل حاجه، بس سعره غالي حبتين، بس هيفيدكم كتير. زي ما انتوا شايفين لو في ميه بتخرج من اي مكان تقدر تصدها بكل سهوله. RH/C. بصوا بقى يا جماعه الزراديه اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي دي من اقوى الزراديات اللي هتشوفها في حياتك حرفيا. زي ما انتوا شايفين كده بصوا بتقطع اي حديد بيجي قدامها وبكل سهوله في وقت قصير جدا. اللي يعرف بتتباع فين يا ريت يكتبها في الكومنتات عشان نفيد ونستفيد، يعني انت تكتب هتفيد غيرك.
لو عندك بقى ماسوره وعايز تلف عليها بكره التeflon بس مش عارف الموضوع بقى صعب عشان هي محطوطه في مكان ضيق، فهتستخدم التركات البسيطه دي. بسيطه بس مفيده جدا وهتحتاجها كتير زي ما انتم شايفين. بصوا بكل الفيديو اللي انتم شايفينه دلوقتي ده بيعبر جدا عن مثلا لما حد يقول لك انت موهبتك جميله بس عايز الدفن. ليه بقى؟ لان دلوقتي الراجل جاب بطاطسات كتيره لجوزها زي ما انتم شايفين، جاب لها 2 كيلو بطاطس. الست بقى مش تسكت، لا خدت البطاطس وعماله تعمل لها زي ما انتم شايفين كده مش عارف مساج وحاجات لميع وتحط لها ميك اب وحاجات غريبه زي ما انتم شايفين. فهو جايب لها بطاطس عشان تتحمر مش عشان تتعمل لها ميك اب. من امتى البطاطس بتعمل لها ميك اب؟ زي ما انتم شايفين كده حاطط لها عدسات كمان وعماله تحط لها اخضر وازرق واحمر وبقت عروسه المولد زي ما انتم شايفين. بصوا بطاطس دي يا جماعه ولا واحده مش عارف، الموضوع بقى غريب بصراحه يعني. هو جاب لك البطاطس عشان تحمريها، بتلعبي في وش امها ليه؟ بصوا بقى يا جماعه، احنا الرشاش ده لما نزل مصر احنا خدناه وقعدنا نلعب بيه ونرش بيه بعض بالميه في الشوارع، مع انه هو ليه استخدام مهم جدا زي ما انتم شايفين. اي ماسوره تسدد او حوض او اي حاجه ممكن تسلكه بكل سهوله زي ما انت شايف. موضوع جميل. او الاختراع اللي انتم شايفينه ده بقى يا جماعه معمول للحيوانات، كل ما الميه بتنقص هو بيملى الميه لوحده. فالمهم احنا عندنا في مصر ده بنعمله عشان الميه بتبقى قاطعه فبتيجي الفجر واحنا بنبقى نايمين فهو بيملاها لوحده. بصوا بقى يا جماعه جايبين لكم النهارده موضوع جديد واختراع جديد زي ما انتم شايفين كده. الست اللي انتم شايفينها دي عملت اختراع من الفلين. الفل اللي انت بترميه وما بقاش ليه عندك اي لازمه بياخد مساحه على الفاضي، هي قالت لك لا تعالى نستثمره صح ونخليه مساحته صغيره. هتاخد كل الفلين اللي عندك وهتجيب طبق كده زي ما انتم شايفين، وبعد كده هتروح لموان هتجيب من عنده تنر مش هيكلفك 15 جنيه على بعض، وهتملى الطبق ده تنر. وبعد كده الطبق ده هتكون مستغني عنه عشان احنا هنعمل ماده، الماده دي بتلزق اي حاجه كسر البلاستيك زي ما انتم شايفين. بقى تجيب الفلين كده وبعد كده تقعد تحط الفلين في التنر. اول ما التنر هيجس الفلين هيسيحه زي ما انتم شايفين كده. طبعا انت هتحتاج كميه فلين كبيره شويه بس عادي يعني، انت هتلاقيها في اي مكان وهتلاقيها مرميه في الشوارع يعني. وزي ما انتم شايفين هي ابتدت تسيح الفلين اهو، وبعد ما هيتسيح هتقول لك خد الماده دي والزق بيها اي حاجه متكسره. وممكن غير كده كمان ممكن تستفيد بيها استخدامات تانية زي ما انتم هتشوفوا دلوقتي معاكم. هي كل ده لسه بتدوب بس الماده، بعد كده بقى هتشوفوا الاستخدامات الجميله جدا اللي هي هتستخدمها. بصوا هتستخدمها ازاي وهتحطها في حاجات عامله ازاي. بصوا الماده بقت تقلت اهي، بتقول لك اول ما تتقل كده استخدمها بقى. ممكن تحطها تمنع بقى الحشرات تدخل البيت عن طريق الشباك او عن طريق زي ما انتم شايفين. بصوا كده هي بتقفل الشباك الاخرام بتاعته عشان ما يخشش نمل او حشرات، والحيطان بتعمل الحيطان، وبعد كده عملت الحنفيات. موضوع جميل بصراحه لو انت بتعمل التلوث. بس كده اللي انتوا شايفينه ده بقى يا جماعه دي اقوى طريقه تعرف تفصل بيها البيض عن الصفار بتاعها. هتقول لي ازاي؟ هقول لك كمل الفيديو الاخر وانت هتعرف. طبعا انا جربت طرق كتيره زي ما انتوا شايفين وما نفعتش، بس الطريقه اللي نفعت معايا هي اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي دي. جبت المصفى الصغيره بتاعت السكر دي ونفعت معايا وبقت جميله قوي زي ما انتوا شايفين. جربوها وهتعجبكم جدا. مصفى الاعشاب والسكر والكلام ده كله. بصوا 9 بيضات طلعوا في ثانيه. فاكر انا بقى اول مره شفت فيها الحنفيه دي كانت في فيلم حلف القبهه، لما هو كان شافها عادل امام وقعد يستغرب الحنفيه دي وكأنها كانت اعجاز، مع انها هي حاجه بسيطه جدا زي ما انتم شايفين، وهي خدعه بصريه زي ما انتم شايفين برضو، وطريقتها سهله زي ما انتم شايفين. شوف الفيديو ده اخر وانت تعرف ايه الفكره بتاعت الحنفيه دي كلها. بس كده، ولا سحر ولا شعوذه يعني. احب اقول لك بقى ان الاداه اللي انت هتشوفها دلوقتي دي لو مش عندك في البيت فانت هتخسر كتير قوي. هتقول لي ليه؟ واقول لك لان الباب لما بيفتح وبيقفل فبيلزق في الحيطه فبيبوظ لك الدهانات، ولازم كل شويه تقعد تدهنها وهتتعبك وما وجع دماغ. بصوا بقى يا جماعه الجهاز اللي انتوا شايفينه ده دلوقتي لو انت عندك مطعم وعندك مفاتيح كتيره جدا وبرايز كتيره جدا ومش عارف انهي مفتاح فيهم بتاع الفيشه دي، يبقى انت لازم تجيب الجهاز ده عشان ده بيكشف لك في وقت قصير جدا انهي فيشه ليها انهي مفتاح. زي ما انتوا شايفين هعدها على كل مفاتيح كلها منوره زي ما انتوا شايفين، منوره اخضر، معنى كده فيها شحنات كهربائيه. بس بصوا هتيجي دلوقتي عند مفتاح معين وهنلاقيها مطفيه، فمعنى كده ان هي دي الفيشه اللي هو راكب فيها الجهاز بتاعه. زي ما انتم شايفين اختراع جامد جدا وجميل جدا. ده مش موجود في مصر، موجود في اليابان فقط. وفي الفيديو اللي انتم شايفينه ده بقى يا جماعه كده دي طرق البناء بره مصر، ودي الطرق الحديثه بره مصر للبناء. احنا لغايه دلوقتي بنستخدم الرمل والزلط والطوب وكل الكلام ده كله موانه وصناعيه وتعب. زي ما انتم شايفين دلوقتي البيت بقى يجي لك على الجاهز ويركبوه كانهم بيركبوا ضمنه بالظبط. الطريقه بقت جميله جدا زي ما انتم شايفين وسهله. ناس كتير بقى عماله تعمل لي منشن على الفيديو اللي انتم شايفينه ده ويقول لي بص ده نجار آلي وبيحفر الخشب لوحده ومش عارف ايه. احب اقول لكم الكلام ده كله غلط. ده جهاز اسمه راوتر يا جماعه في مجال الخشب، وده بيقطع الخشب على اي شكل انت بتحطه له من خلال الكمبيوتر. وسيبك بقى من الهبد والناس اللي بتقول لك ده مش عارف نجار آلي والكلام ده كله.
سهله وبسيطه. بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت طريقه كشف الذهب الاصلي من الذهب المغشوش؟ كل اللي عليك انك هتجيب حمض النيتريك وتحطه على الذهب المغشوش والذهب الاصلي، هتلاقي الذهب الاصلي مش هيحصل له اي حاجه والذهب المغشوش لو انت بقى باب الاوضه بتاعك رخم وكل شويه بيقفل والكلام ده كله، ومداعم بقى للطرق القديمه والمغناطيس وكل الكلام اللي انت شايفه ده، بصوا الاداه دي يعني اختصرت حاجات كتير قوي زي ما انتم شايفين، اداه جميله جدا. اطلقوا بقى يا جماعه الشيف اللي انتم شايفينه دلوقتي ده اغرب شيف في العالم. هتقول لي ليه؟ هقول لك كمل الفيديو للاخر وانت هتعرف. زي ما انتم شايفين كده جاب شبشب وقال ان انا هنفذ حاجه زيه بالظبط. فالمهم جاب لك الشبشب كده وخد المقاسات بتاعته وكل حاجه وعمل شبشب زيه بالظبط، بس عمله من عجين زي ما انتم شايفين، وخبزه في الفرن وطلعه ودهنه بالزيت وهيدخله في فرن تاني، وبعد ما يستوي هيطلعه هياكله، حط عليه التوابل والبهارات وكل حاجه وكله. بما ان بقى يا جماعه ان مصر دايما معروف بجبروته، بص الاختراع اللي احنا جايبينه لكم النهارده ده حاجه كده غريبه جدا وهنعرفها مع بعضينا. زي ما انتم شايفين الراجل ده قال لي استفاد من طبق دش قديم عنده ما كانش لاقي استخدامات، جابه حطه فيه مرايات كده هو بتعكس الضوء وبتجمعها في مكان واحد زي ما انتم شايفين كده، وقال ان هو هيعمل تجربه جديده يشوي بيها السمك. وهل ده صح ولا لا؟ يا ريت لو حد يعرف يكتبها لنا في الكومنتات. وزي ما انتم شايفين كده بالظبط جاب طبق الدش وحط عليه مرايات عكسه كتير جدا مجمعه للضوء في مركز واحد زي ما انتم شايفين، وحط عليه شوايه سمك وبيشوي السمك، وبيقول لك ان الشوايه دي هو بيستخدمها في شوي الفراخ وفي الاسماك وبيستخدمها في الرنجه وبيستخدمها في حاجات كتير قوي. فيا ريت لو حد علمي يفهم في الكلام ده يقول لنا هل دي هتبقى حاجه يعني مفيده ولا خطر ومضره ولا لا، وليها نتائج سلبيه ولا لا. يا ريت لو حد يفهم بس يخش يكتب لنا في الكومنتات الراي بتاعه في المعلومه دي. اهو ده بقى يا جماعه اغرب قفل هتشوفه في حياتك. زي ما انت شايف كده بيتشحن وبيتفتح بالتليفون عادي، وممكن يتفتح بالسمارت وبالسمارت ووتش زي ما انتم شايفين كده بيتشحن، وقفل جميل جدا ودعم بقى للاقفال القديمه وما بيفتحش نهائي الا لما انت تفتح له بالسمارت ووتش او بقى يا جماعه الجهاز اللي انتم شايفينه ده هو ده اختراع بقى، بيعمل لك عيش الكريب كده في وقت قصير جدا جدا، يعني مش هيزيد عن 5 ثواني زي ما انتم شايفين، واختراع يا كوتش جامد جدا. بما ان بقى ان الاطفال احباب الله، فالصين عملت لنا الكرسي الغريب اللي انتم شايفينه ده، لو الطفل خرمه بالقلم بتاعه ممكن يتصلح بكل سهوله زي ما انتم شايفين ويرجع. ناس بقى كتير بعتوا لي وسالوني بيقولوا لي هو ايه اللي هو الراجل بيعمله ده في الفيديو ده، فانا قلت اما اطلع واتكلم لكم عنه. اللي انتم شايفينه ده يا جماعه دي ماده كده بيحطوها فوق الاسطح، بتبقى ماده عزل هواء وحراره وميه وكل حاجه، اللي هو بالنسبه اللي انت لو عندك سطوح وفي مثلا في ميه بتنزل عليه كتير او حاجه وعايز تحمي السقف بتاعك، فانت بتحط المواد اللي انت شايفها دي ماده بلاستيك كده بيحطها وبيلحمها بالاداه اللي هو بيقعد يسخنها دي اللي عامله زي المسطرين كده، وبعد ما بتتلحم بتمنعك من الحراره ومن السخونيه ومن الميه ومن الرطوبه، بتمنعك من كل حاجه، بتخلي السقف بتاعك جميله جدا. ده لو انت ساكن في دور عالي. بقى يا جماعه الاختراع اللي انتم شايفينه دلوقتي ده لما انت بيكون عندك رز او بواقي اكل في الاطباق زي ما انت شايف كده، بتحط فيها شبكه كده وبعد كده بتصفي كل الاكل اللي بيتبقى في الاطباق، وبعد كده بتشيل الشبكه دي وترميها في الباسكت. اهو ده بقى يا جماعه اغرب قفل هتشوفه في حياتك. زي ما انت شايف كده بيتشحن وبيتفتح بالتليفون عادي، وممكن يتفتح بالسمارت ووتش زي ما انتم شايفين كده بيتشحن، وقفل جميل جدا ودعم بقى للاقفال القديمه وما بيفتحش نهائي الا لما انت تفتح له بالسمارت ووتش او اهو الاداه بقى اللي انتم شايفينها دي يا جماعه هتخليك تستغنى عن حاجات كتيره جدا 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 في حياتك. زي ما انتم شايفين كده هتخليك تستغنى عن فرشه السجاد وعن الفرشه اللي بتاعت السجاد برده تاني، وتخليك تستغنى عن سلك المواعين وعن الحوض وكل حاجه. تفتكر ايه اللي هيحصل بقى لو جبنا مسمارين ولفينا مسمار جامد قوي على مسمار تاني بعد 5 ثواني؟ زي ما انتم شايفين كده هيتولد حاجه اسمها قوه الاحتكاك، ومن الاحتكاك بيتولد حراره، وبعد الحراره بيندمجوا في بعض. اهو بصوا بقى يا جماعه اللي انتم شايفين في الفيديو ده، دي بطريقه بيعلمك ازاي بيعملوا خشب المحروق. زي ما انتم شايفين كده بيحرقوا خشب بمسدس النار ده، وبعد كده بيصنفروها بالشكل اللي انتم شايفينه ده، وبعد كده بيحط لها زيت بالطريقه اللي انتم شايفينها دي، بتطلع العظمه والجمال اللي انتم شايفينه ده. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتم شايفينه ده، هو ده ممكن يبقى اختراع او مشروع لشاب قاعد في البيت ومش لاقي شغلانه، هيعمل خشب بالطريقه اللي انتم شايفينها دي من خلال حاجه اسمها الفاره الياباني، وبعد كده هيجيب طبق في ميه يحط فيه الخشب اللي هو نشره كده بالطريقه دي، وبعد كده هيجيب ابلكاشه ويحط عليها مسمارها كده ويحط لها غيره، ويحط واحده جوه واحده زي ما انتم شايفين بنفس الطريقه دي كده، يحولها لمربعات. وبصوا بعد كده بقى ايه اللي هيحصل، بقت شكلها جميله قوي، بقت عامله زي السجاده بالظبط. بعد كده بيثبتها بالخشب ب4 خشبات زي ما انتم شايفين كده، وهيلزقها كويس. وبصوا بقى هتعمل من دي 4 وحدات، وبعد كده هتعمل قاعده بالطريقه اللي انتم شايفينها دي، وبعد كده هتركب فيها الحاجات اللي انت عملتها، وبعد كده هتتحول معاك لفانوس ياباني شكله تحفه وجميل جدا وغير مكلف، ممكن تستثمره كمشروع وتبيعه للناس. دي بقى يا جماعه معلومه مهمه جدا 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 جدا. لو عندك حوض سمك وفي سمك وانت حبيت انك تحط له رمل في القاعده بتاعته، لازم تنزل الرمل بالطريقه اللي انتم شايفينها دي. غير كده لو فكرت انك تدلق الرمل من فوق،
فالميه هتتعكر وكل السمك هيموت. فدي معلومه لازم تخلي بالكم منها، ولو حد عندكم عنده سمك وقريله الفيديو ده خليه يتعلم معانا. بصوا بقى يا جماعه الاداه اللي انتوا شايفينها دي، راجل جاب المروحه بتاعه الكيسه وركب فيها الصاروخ بتاع الحداده ده اللي بيقطع الخشب وبيقطع اي حاجه، وعملها في بوكس صغير كده عباره عن كرتون. انت ممكن تعملها في بوكس خشب، هيفيدك في حاجات كتير قوي تقطع بيها اي حاجه وانت قاعد في البيت بتاعك. جربوها واكتبوا لي رايكم في الكومنتات. شكرا. بصوا بقى يا جماعه اللعبه الفيزيائيه اللي انتوا شايفينها دي، لو انت بتقعد على المكتب بتاعك كتير وقت طويل جدا وبتزهق وبتتخنق وبتحب تطلع فراغك في اي حاجه، يبقى انت لازمك اللعبه اللي انتوا شايفينها دي. زي ما انتوا شايفين كده بتزقها، بتقعد ترسم في دوائر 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 وبتسحلك معاها في حاجه جامده جدا كده. تعالى بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت ان العلف بتاع الطيور ده هو ينفع بالظبط ان هو يبقى فشور؟ زي ما انتوا شايفين كده حط اهو الحمامه بتاعته، والحمامه قعدت تاكل منه. فبصوا هيحط دلوقتي سمنه زي ما انتوا شايفين اهو على الفشار، هو العلف ده زي ما انتوا شايفين كده اهو، وولع النار وعمال يقلب السمنه بالفشار بالعلف. والمهم دلوقتي بقى بصوا الفشار ابتدى يطلع اهو زي ما انتوا شايفين. فهو والله يا جماعه فاستخسروا بقى، يعني استخسروا عادي، وهيشتغل معاكم زي ما انتوا شايفين، وحجمه هيطلع اكبر كمان من الذره الفشار العادي زي ما انتوا شايفين. بصوا دلوقتي اللي هيحصل اول ما يشيل الغطا هتتفاجئوا جمدان. بصوا يا جماعه في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده، الفيديو ده مهم جدا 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 ومعلومته خطيره جدا جدا جدا. لما تيجي تفكر تشتري حاجه يا جماعه ما تشتريهاش من مصدر غير موثوق منه، عشان زي ما انتوا شايفين الراجل ده جاب عسل وحطه تحت الميكروسكوب زي ما انتوا شايفين، لقى فيه بلاوي بلاوي بلاوي. لو انت بقى مهندس يبقى انت لازمك الجزمه دي جدا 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 في عملك. ليه؟ عشان زي ما انت شايف كده ضد لو وقع عليها صاروخ او وقع عليها سكينه او وقع عليها اي حاجه رجلك ما تتاذيش. غير كده لو وقفت على مسامير ما تخشش في رجلك كمان. تعالى بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت ان الازاز الفارغه لما بترجع شركه بيبسي بتتعقم بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي؟ بص بتتكبس كده وبتطلع نظيفه جدا جدا جدا. الغالي ثمنه فيه. هتقول لي ليه؟ هقول لك بص هتعرف لما تجيب تيشرتايه مستورده غير لما تجيب حاجه اي كلام شغل السوق. بصوا يا جماعه الجمدان والعظمه والتركات والحلويات حاجه كده جامده جدا، شغل مصانع لابتوبات. وفي الفيديو اللي انتوا شايفينه ده يا جماعه اخر التطورات اللي احنا وصلنا لها في عالم التكنولوجيا والروبوت. زي ما انتوا شايفين الروبوت بقى ينفع يغمض ويرمش زي الانسان بالظبط كل فتره زي ما انتوا شايفين، بجد سبحان الله. لو عندكم بقى حد كبير في السن يا جماعه، كبار السن كلهم بيحتاجوا رعايه دايما، فبصوا الادوات اللي انتوا شايفينها دي ادوات مهمه جدا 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 للتعامل مع كبار السن. بجد الادوات دي هتفيدكم كتير قوي وهتسهل عليكم مواضيع كتير قوي، وبجد يعني لازم تستخدموا الادوات دي يا جماعه عشان هتفيدكم كتير جدا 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 كمان. بصوا بقى يا جماعه الراجل اللي انتوا شايفينه في الفيديو ده، الراجل اللي انتوا شايفينه ده بيحب يجيب اي حاجه على النت ويجربها. فهو شاف البزازه اللي انتوا شايفينها دي بتحط فيها الفواكه وتبقى للبيبي جامده جدا جدا جدا. قال لما يجربها ويشوف الكلام ده حقيقي ولا لا، وادي بيجربها اهو، جابها واشتراها اهو زي ما انتوا شايفين. المهم جاب عنبايه وحطها فيه وهيجرب دلوقتي. بصوا عجبته جدا لدرجه ان هو اتقلب طفل. بصوا فالمهم قام جايب قال لما اجرب البرتقال، يعني عشان ممكن يكون بيضحكوا علينا ولا حاجه، فعجبته جدا. بصوا المهم الضفدع ده دايما كان بيتنمر عليه ويقول له انت فاشل وبيجيب حاجات فاشله. قام جاب له بزازه انبسط وقال له ده تمام جامده جدا. صحة ابنك تهمنا، عملنا لك الاختراع اللزوز ده، حاجه ده جامده جدا. ما تدلوش فواكه في ايده، لا مش هياكلها. اديله بقى انت البزازه دي، حط له فيها موز هياكلها، حط له فيها فراوله هياكلها، حط له اي فواكه مفيده جدا هياكلها برضه. بس كده. ما هو لو جبنا احنا قفل يا جماعه وجبنا مفتاح وحطينا مفتاح فيه القفل هيفتح. طب لو احنا بقى جبنا يا جماعه مغناطيسات وحطيناهم على القفل هيفتح ولا لا؟ كمل الفيديو للاخر وانت هتعرف. بصوا جاب المغناطيس ده فتح من اول مره كده بسهوله كده فتح. طب جربوها وقولوا لنا يا جماعه في الكومنتات هتعملوا ايه. فتح تاني بطريقه تانيه، وبص طريقه ثالثه هيفتح. وداعا بقى لطرق التشطيف القديمه يا جماعه، بصوا طرق التشطيف الحديثه بعد التحديثات والتطويرات. بصوا بقى الجمدان ده، يعني الشطافه القديمه دي كانت ياما تقطع وتقطع 50,000 مره في الشهر. بصوا بقى التطور، بصوا التكنولوجيا، بصوا يا عيني، بصوا الجمدان، حاجه كده جامده جدا بقى وشياكه جدا. بصوا ايوه ابهرونا، هو ده التطور يا جدعان، حاجه جامده جدا بصراحه يعني. انت بقى بتقع في الموقف ده دايما يا جماعه وبتنسى المفتاح بتاعك في البيت وانت صنايعي، فلازم تعمل التركايه جامده قوي دي عشان هتساعدك في حاجات كتير قوي والمدى الطويل كمان. بصوا اختراع جامد جدا وبسيط جدا جدا. قال لك ان الازاز ما بيتصلحش، ده معلومه خطا يا جماعه. في ماده جديده لسه نازله السوق اسمها DIY. الماده دي بتلزق اي نوع ازاز في السوق، ودي بتتشحن من بره مصر من اليابان من موقع اسمه بايو. جربوها هتفيدكم جدا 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 زي ما انتم شايفين في الفيديو ده موضحها لكم بتعمل ايه، جامده جدا جدا. الفيديو اللي انتم شايفينه ده يا جماعه جاب 19 مليون
لايك، مش 19 مليون مشاهده، لا هو جاب 19 مليون لايك. ليه يا جماعه؟ من الابداع والفن اللي فيه، وغير كده الحساسيه والرأفه ببعضينا. يعني زي ما انتم شايفين البنت دي كانت قاعده زعلانه وبتعيط ومندمجه مع الميوزك، لقيت حد بيفرحها وبصوره واحده بس. يعني بجد الموضوع جميل جدا ومفرح جدا. مش لازم تفرح اللي قدامك بفلوس، ممكن تفرحوا بحاجات تانيه بسيطه. ناس بقى كتير يا جماعه سالوني عن الراجل اللي انتوا شايفينه ده. الراجل اللي انتوا شايفينه ده اختراع كده غريب جدا، اختراع ضد الجاذبيه، والناس كانت مستغربه كل فيديوهاته وعمالين يسالوني هو الراجل ده بيعمل ايه؟ الراجل ده اخترع ترابيزه ضد الجاذبيه، زي ما انتوا شايفين كل حاجه بتحط عليها بتطير ضد الجاذبيه. بصوا بقى يا جماعه ايه اللي هيحصل لو جبنا ازازه البيبسي كده وقفلناها بقماشه زي ما انتوا شايفين وحطينا عليها صمغ او امير او حطينا عليها صابون سائل. بصوا اللي هيحصل دلوقتي، اختراع وعلم واكتشاف يا كوتش جامد. في الفيديو يا جماعه اللي انتوا شايفينه ده ظهر الفتره الاخيره وظهر بانتشار جامد جدا، وبيقول لك قال ده مخلوق فضائي واول ظهور ليه على الارض وهو عمال بياكل في شوكولاته. طب انا نفسي افهم هو المخلوق ده مكانه فين، وهل لو موجود طب ليه الاخبار ما كتبوش عنه؟ يا ريت يا جماعه لو حد يعرف المخلوق ده موجود ولا لا فعلا معلومه مصداقيه يكتبها لنا في الكومنتات. لسه بقى جايب بنسه جديده والمقبض بتاعها كل شويه يتخلع بسهوله دي، يبقى انت لازم تعمل الفكره دي عشان بعد كده ما تتخلعش منك تاني، ولا بسهوله ولا بصعوبه. زي ما انت شايف كده حاجه جامده جدا. بصوا هتولع في البنسه وبعد كده تركب المقابض هتمسك وهتبقى. الفيديو اللي انتوا شايفينه ده يا جماعه من اغرب الفيديوهات اللي هتشوفها في حياتك بجد، سبحان الله. يعني بصوا عنده موهبه جامده جدا. زي ما انتوا شايفين عمال بيرص الزهر كله بكوبايه، يعني ما بالك هو رص كل النرد ده او الزهر ده بكوبايه واحده بس. بصوا جمدان. الراجل اللي انتوا شايفينه ده يا جماعه جرب يحب يعمل تجربه كده شافها على النت، ان هو واحد عمل فشرايه بالمكوه، فجاب المكوه بتاعت امه وقال لما نجرب ونشوف ايه اللي هيحصل هتنفع ولا لا. قام جاب المكوه وحط الفشرايه وهيقعد يستنى اما نشوف هتنفع ولا لا، عشان هو ده دايما فاشل. وانا بقول ان هو فاشل. امه بص انا لو منها ومديله بالقلم. انتوا قولوا لنا متاخر قوي على الاختراع اللي انتوا شايفينه ده. طب ما الاختراع ده يا جماعه كنا عايزينه في اول رمضان كده، كان عندنا عزومات كتير وقعد يا احمد صب العصير، يا احمد صب مش عارف ايه، يا احمد خلقتوني. بصوا الاختراع ده جامد جدا وبسيط جدا وبيصب العصير لوحده زي ما انتوا شايفين. تعالى بقى اقول لك كان عندك كام سنه يوم ما عرفت انك لو جبت صبارتين واحده مقطوعه وواحده سليمه وركبتهم في بعض بالشكل اللي انتوا شايفينه ده هيلحموا هينموا، وبالعكس هتسقيهم وهيكبروا كمان. يعني سبحان الله بجد فيهم خلايا بتلحم في بعضيها وبتفضل عايشه سنين كتير جدا. يعني زي ما انتم شايفين هتلحم في بعض اهو بالشكل اللي انتم شايفينه ده، وهيجيبها لك بعد ما يكبروا هيبقوا عاملين ازاي. لا بجد سبحان الله جميله جدا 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 جدا. كمان معلومه خطيره جدا ووعاك تتجاهلها. شوفوا يا جماعه التفاحه دي ايه اللي هيحصل فيها لما تجيب التفاحه دبلانه كده وفيها زي خرم. الخرم ده بيبقى عباره عن صوص. بص الصوص يا جماعه شكله عامل ازاي. ما بالك ان الصوص ده يدخل جوه المعده بتاعتك، ما بالك هيعمل فيك ايه؟ ممكن ياكلك حرفيا او يدمر كل اعضائك حرفيا. بلاش تشتري اي تفاح فيه صوص او فيه اي حاجه. لازم تاخد التفاحه تبقى صحيه، تكون لسه جديده، تكون بتلمع، عشان تبقى هي دي اصح حاجه. عشان خطر على صحتك انك تاخد اي حاجه دبلانه او بايظه او فيها اي مشاكل هتاثر عليك. بقى يا جماعه الغساله اللي انتوا شايفينها دي حاجه كده جامده جدا، اختراع يا كوتش. بص حاجه صغنططه كده بس ممكن تغسل لك الشرابات، وممكن تحطها في تيشت وتغسل لك التيشيرتات، وممكن تحطها في الحوض بعد كده وتغسل لك المواعين. لا اختراع يا كوتش جامد جدا يا جماعه. بقى في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده الراجل اللي انتوا شايفينه ده قاعد عمال بيشيل الدقن بتاعته بالليزر، مش الدقن كلها، هو بيشيل الزيادات بتاعتها بس. اللي بيفهم في الدين يا ريت يخش يكتب لنا في الكومنتات هل ده حلال ولا حرام. بس من وجهه نظري انا الشخصيه ده حرام، عشان حرام ان احنا نغير في اي حاجه ربنا خلقنا بيها. ويا ريت تكتبوا لنا في الكومنتات. تعالى بقى اقول لك كان عندك كام سنه يوم ما عرفت طريقه عمل الملاعب التنس والرسم على الملاعب التنس بالطريقه دي يا جماعه. بصوا طريقه سهله وبسيطه كده بس جامده جدا. بيقول لك ان من الفن يعني مش من اللي هو ايه، من الابداع انك تقعد ترسم ملعب تنس. حاجه جميله جدا كده. وبصوا راحه نفسيه والله يا جماعه. الاختراع اللي انتوا شايفينه ده جامد جدا كده للقعده البلدي. انا طول عمري يعني كل لما بجربها في جامع او في حاجه بيقع مني ساعات حاجات كده، فهو ده اختراع امن كده ومفيد. يعني بصراحه جامد جدا، انا شايفه من وجهه نظري جامد. بصوا بقى يا جماعه الاداه اللي انتوا شايفينها دي اداه بسيطه جدا بس جميله جدا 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 جدا. لو انت بتحب تلحم الخشب في بعض يبقى انت لازمك الاداه دي. زي ما انتوا شايفين كده بصوا هتلحم المسمارين في بعض بكل سهوله وسلاسه. يعني بصوا جامد جدا الاختراع اللي انتوا شايفينه ده. بس كده بصوا بقى يا جماعه هو احنا ما نعرفش هو ايه اللي هو حاطه ده، بس المهم بصوا في الاخر بقى النتيجه هتطلع عامله ازاي، وحاجه مبهجه كده وحاجه بتجوع جدا، حاجه جامده جدا. بصوا نزلها في زيت قلاها وبصوا لا شكلها يا جماعه روعه. يا ريت اللي يعرف بس هو ايه اللي هو هيستخدمه في الاول يكتب لنا في الكومنتات. هي حاجه كده جامده جدا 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 زي ما انتم شايفين تفتح النفس كده، وايه بيزوق وبيجمد وحوارات جامده كده كتير. الراجل اللي انتوا شايفينه ده يا جماعه جرب يحب يعمل تجربه كده شافها على النت، ان هو واحد عمل فشرايه بالمكوه، فجاب المكوه بتاعت امه وقال لما نجرب ونشوف ايه اللي هيحصل هتنفع ولا لا. قام جاب المكوه وحط الفشرايه وهيقعد يستنى اما نشوف هتنفع ولا لا، عشان هو ده دايما فاشل. وانا بقول ان هو فاشل. امه بص
انا لو منها ومديله بالقلم. انا بقى يا جماعه ان طول عمري اعرف ان الصفيحه بتتفتح فوق من فوق، انما تتفتح من جنب دي غريبه. بصوا يا جماعه بيقول لك اهي دي الطريقه الغلط انك تفتح بيها الصفيحه، وهنقارنه مع بعض وهنشوف انهي الاحسن. زي ما انتم شايفين كده بيقول لك مش هتعرف تفتحها حتى، انما بص بقى لما تفكر تفتحها من الجنب بالفتحه بتاعتها كده، بص ايه اللي هيحصل. بصوا الجمدان، بص العظمه، بص الاختراع والابتكار، بصوا جمال جمدان جدا، بصوا روقان. بصوا بقى يا جماعه الاختراع اللي انتوا شايفينه ده، الاختراع ده ينفع لكل الناس بتوع المونتاج وبتوع الديزاين وبتاع كل حاجه. زي ما انتوا شايفين هيقلب لك شاشه اللابتوب ل3 شاشات ويكبر معاك الشاشه والمساحه زي ما انتوا شايفين، جامد جدا. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده، الماده اللي انتوا شايفينها دي اسمها بينت ريموف، معناها ازاله الدهانات. ودي يا جماعه بتنفع للخشب وتنفع للحديد، بتشيل لك الدهانات في وقت قصير جدا جدا جدا. استخدموها وهتفيدكم كتير جدا، ممكن تطوروا البيت بتاعكم كله بسبب الماده دي. بصوا بقى يا جماعه المكعبات اللي انتوا شايفينها دي، المكعبات دي كده حاجه جميله جدا، ممكن تستخدمها في تزيين المكتب بتاعك او في اي حاجه، او في المكتبه او في اي حاجه زي كده، او في الكوبايات، او ممكن تزينها في حاجات كتير قوي. بتتعمل بحاجه بسيطه زي ما انتوا شايفين باللزق كده، بتعملها مكعبات وكده المكعب خلص بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وبعد كده ممكن تحط فيه اي حاجه انت عايزها بقى، ذهب، فضه، اي حاجه، وممكن تزينه زي ما انتوا شايفين. تعالى بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت طريقه عمل المقشه يا جماعه اللي احنا بنكنس بيها، او اللي اسمها الاسم العلمي المكنسه. تعالى قول لنا او اكتبوا لنا في الكومنتات كان عندكم كام سنه. لو ما تعرفوش اهي دي معلومه جديده تفيدكم وتعرفوا بتتعمل ازاي زي ما انتوا شايفين كده. بص بقى لو انت قصير وبتقع في الموقف اللي الراجل ده وقع فيه كده بالظبط، تعالى نقول لك ايه الحل اللي هتعمله. كل اللي هجيبه هو الشاكوش اللي انت شايفه ده، شاكوش طويل جدا كده وبيمسك المسمار بالشكل ده، تمام؟ دي اول حاجه. بعد كده هتدق بقى بالطريقه السهله البسيطه اللي انت شايفها دي، وبوداعا للقصر والكلام ده كله. بس كده جامده جدا الاختراع ده. بصوا بقى يا جماعه الاختبار اللي انتوا شايفينه ده من اصعب الاختبارات اللي هتشوفها في حياتك. هتقول لي ايه ده، هو ده اصعب اختبار؟ هقول لك ده اختبار ضد الضحك. يبقى قابلني لو ما عرفتش تضحك. يعني انت لو واقف كده وعملوا لك قاعده يعملوا لك بالفرخه دي في ودانك، انت غصب عنك هتضحك. ما بالكم بقى عشان تخش الجيش او عشان تخش مكان حربي، لازم عشان تتقبل تعدي من الاختبار ده بره مصر. هتعرف تعديه ولا لا؟ اكتبوا لنا في الكومنتات. زي ما انتوا شايفين الراجل ده وحش من وحوش العالم. عشان كده بقى يا جماعه دايما بنحذركم من اللانشون الغير موثوق منه، او ان هو من غير شركه معتمده او اي حاجه نظيفه. بصوا يا جماعه تحت الميكروسكوب هنلاقي ايه بعد ما نرد اللانشون ده تحت الميكروسكوب. بصوا بلاوي بجد، احنا بنموت نفسنا حرفيا. بصوا كميه الصدى والاتربه وحاجات كتيره جدا، ادي شعرايه. وبصوا قدام هتلاقي حاجات تموت يا جماعه. بالله عليكم بلاش تجيبوا اي حاجه من مصدر غير موثوق منه او حاجه ثمنها رخيص. دايما في مقوله بتقول لك الغالي ثمنه فيه فعلا. يا جماعه الفكره دي واحد فكر يعمل لنا في شارع الكبريت، هل هتنفع ولا هتفشل ولا ايه نظامها؟ هنشوف مع بعضينا. جاب الكبريت ورصهم وربطهم باستك وحط فوقهم شويه في الشارع عمال يرصهم اهو. وبعد كده اما نشوف بقى الكلام على يبقى على ايه اهو. يلا ولع اهو بسم الله. اما نشوف بقى هيعمل ايه الراجل ده. اهو الكبريت ولع. طب ايه بقى ايه اديني في الفشار. فين المهم هو شكل الفشار بيتحرق اهو. مش هيطلع تقريبا ولا هيطلع؟ طب ايه طيب واحده فرقعت ايه. والتانية فرقعت ايه. بس هو كده شكلها فشلت يا جماعه. طالما الفشار يبقى مش هيطلع والكبريت كله ولا يبقى هي فشلت. متنسوش بقى تعملوا لايك وكومنت واكسبلور وتعملوا لي المتابعه. اهم حاجه المتابعه عشان تكسبوني كصديق، ما بقولكمش اي حاجه تاني. هو التجربه فشلت. تعالى بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت طريقه الرسم في الملاعب، او طريقه عمل الارقام، او حراسه المرمى، او الكلام ده كله بيتعمل ازاي. بصوا بقى يا جماعه اتعلموا الفن، هو ده الفن. بصوا بيرسم ازاي، عبقري. انما لو فكر يرسم بايده عمرها ما تطلع مظبوطه. تعالى بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت طريقه تعبئه السبح. كان عندك كام سنه؟ بصوا بيحط الخرز كله في حاجه كده واحده وهم بيترصوا لوحديهم. هو بيمسك ابره طويله جدا بيبقى فيها خيط في الاخر، بيعدي الابره دي والسبحه خلاص اتعملت. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده، الراجل ده قرر ان هو يعمل حاجه غريبه وفريده من نوعها، ان هو هيقعد على ظهر الطور. واللي معروف ان الطور لما حد بيفكر يلمسه بيتعفرت. فما بالكم بقى، اكتبوا لنا في الكومنتات هل الراجل ده هيعيش ولا لا قبل ما نشوف. بصوا يا جماعه يعني الطور هاج بطريقه غبيه والراجل مستحمل وقاعد فوقيه وما نطش او وقع لغايه دلوقتي، لدرجه ان الطاقيه وقعت وهو لسه. يا ترى هيقع ولا لا؟ هيقع؟ لا مش هيقع.
وقع. لحقوه، بص لحقوه جامد. الفيديو ده بقى يا جماعه بيعلم الناس ازاي تطفي حريقه لو الانبوبه عندك يعني لا قدر الله ولعت او حاجه، ازاي تطفيها وتتعامل معاها. انما لو استهترت طبعا ممكن تنفجر او يحصل مصيبه اكبر يعني لا قدر الله. فهو دلوقتي هي فشلت في المره الاولى، فهو في المره التانية هو اللي هيعلمها، والمره التالتة هيخليها هي اللي تجرب. فهنشوف بقى هيعمل ايه. بيقول لها تفرد الحته كده وتطفيها مره واحده كده، تمام. هنشوف هتعمل ايه بقى. اهي طفتها، شفتوا يا جماعه. يعني اتعلموا عشان لا قدر الله لو حصل. بصوا بقى يا جماعه، الفيديو ده عظمه جدا، والجهاز ده مهم جدا، لازم نجيبه ونجربه في حياتنا. هتجيب الجهاز وتحط كوبايتين دي واي مكونات انت محتاجها، وهتدوس على زرار تشغله، هينزل لك الاندومي اللي انت محتاجها، او المكرونه الاسباجيتي او الايطاليه او اي نوع انت محتاجه. اهو بصوا يا جماعه العظمه، عظمه بجد عظمه. بصوا بقى الفيديو ده يا جماعه بيعلمكم ازاي يعمل الخاتم اللي تحت اللي في الصوره ده. بالفيديو اللي فوق بيوريكم ازاي هيعمل الخاتم اللي تحت، تمام. كملوا كده. بص جاب خشبه وحرقها، وبعد كده غلفها وحط الماده اللزجه دي، اسمها لها اسم كده، دي مهم معروفه يعني في السوق، دي اللي بيتعمل منها السيراميك والكلام ده كله. المهم بعد كده اهو بعد لما قصها هيصنفرها، صنفر اهو. بعد كده صنفر الخشب برضو بقت عاملة زي الخاتم اهي، هيقعد يصنفر فيها كمان. وايه ده هو جامد، بس ماشي. فين اللون بقى؟ ما لونتوش ليه يا عم الحاج انت؟ حلو. تعالى بقى قول لنا، كان عندك كام سنة يوم ما عرفت طريقة عمل الشيكرتون او البلاستر، الحاجات اللي بتقفل بيها الكراتين واللزق البلاستر ده؟ تعالى اكتب لنا في الكومنتات. انا بقى اول مره في حياتي اشوف الفيديو ده بصراحه، يعني انا عندي 22 سنه ولسه عارف الفيديو ده النهارده. اكتبوا لنا انتوا كان عندكم كام سنه. بصوا العظمه، جامده جدا بصوا. لا بقى قول لنا، كان عندك كام سنه يوم ما عرفت طريقه تعبئه جراكه الزيوت بتاعه العربيات، او ازاي بتتغلف؟ يعني اكيد مش هيجيبوا واحد يقعد يلف الغطا بتاع الجيركن، لا بصوا طريقه سهله وبسيطه زي ما انتم شايفين، طريقه تغليف الجراكن. اختراع العمالقه وب10 جنيه بس. بصوا يا جماعه الاختراع ده حاجه عظمه جدا. ب10 جنيه هروح لاي حداد يعمل لك البتاعه دي، هتكلفك 10 جنيه وهتلعب احلى بلاي ستيشن في بيتك. هتقول لي ازاي؟ اهو بصوا حاجة عظمة جدا يعني. ولو عجبتكم الفكرة ما تنساش تحط ايدك على اللايك يا جماعة. بس عظمة الاختراع، عظمة بجد. لو مش عظمة اكتبوا لنا في الكومنت رأيكم في الاختراع ده، حلو ولا وحش، ولو حلو اقول لكم بيتعمل ازاي. انا نفسي افهم اليابان هتفضل تبهر فينا لحد امتى. بصوا الفيديو ده بيعملوا ايه، عملوا التمثال بتاع الاسكواد جيم، عملوه حقيقي وبيحركوه. بصوا كام شخص بيحركوا التمثال، لا عظمه. بصوا بقى يا جماعه، الراجل اللي انتوا شايفينه ده بجد انا اكتر واحد بخاف على حياته يا جماعه. الراجل ده بيخوفني على حياته جدا. نفسي افهم هو ليه بيعمل التصرفات الخطيره دي. بصوا يعني حاجات خطر جدا يا جماعه. يعني هو لو يعني مثلا غلط ممكن حياته تروح، فنفسي افهم ليه هو بيعمل كده. يا ريت لو تعرفوا تكتبوا لنا في الكومنتات. بصوا هو شكله هايف، بيتعامل مع بلالين، هيافه دي اسمها هيافه. بس مشكله الهيافه ان هو بيستخدمها غلط يا جماعه وخطر. بصوا بيستخدم سكاكين وحاجات كده وبيغمى عينه. والمهم ان هو ايه، يحط لك حمايه من خشب. ما انت ممكن السكينه تخرج من خشب وتعورك. يعني احنا استفدنا ايه؟ بصوا هي حاجات جامده والله، بس يعني مش كده، مش كده يا عم، ما تضرش نفسك انت. بصوا يا ابن الذين انت. كويس عدت على خير. تاني ده انت مصمم بقى. اوف كويس عدت على خير. اكبر لا اي هوبا. بص بقى في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده بجد كده جهاز جميل جدا، من اكتر الاختراعات اللي هتشوفها في حياتك وهتعجبك جدا. زي ما انتوا شايفين بيقيس لك عمر البطاريه، وفي كل انواع البطاريات من التخينه الرفيعه القلم لله. وبصوا كل حاجه اهي، الحجاره القلم اهي، وحتى بطاريات الساعه، حتى البطاريات الكبيره بتاعت الالعاب. جهاز جامد جدا. حاولوا في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده، الراجل ده هو ماشي في الغابه لقى الحجر ده، فبعدين هيعمل بيه ايه بقى؟ هل ليه لازمه ولا يرميه؟ ايه ده بينور في الضلمه. طب بص اما نشوف هيعمل بيه ايه ده. هيلاقى رسمة فيها، لقى صورة فيها رصاصة، فقال لما احولها رصاصة انا كمان. المهم ابتدى يقطع فيها، خد المقاسات بتاعته بيقطعها زي ما انتوا شايفين، ابتدى يصنفر اهو يقطع. الله، لا عظمة، شكله هيعمل عظمة يا جماعة. بصوا ابتدى يصنفرها اهو عشان تبقى شبه الرصاصة بتاعت الآلي. وابتدى جاب مكنة كده صغيرة بتحفر، حفر بيها زي ما انتوا شايفين، عمال يحفر ويزينها، بقت شبه الرصاصة. جامدة. المهم هتنور بعد كده ولا مش هتنور؟ هنشوف. اوه نورت، بقت جامده.
بتنور في الضلمه زي ما انتم شايفين. ابتدى يبقى يعمل التفاصيل بتاعتها البسيطه دي عشان تبقى شبه رصاص الحقيقه بالظبط، وخرمها وجاب سلسله وربطها فيها. جامده جامده. الحجر ده جامد، انا عايز الحجر ده، هاتولي حجر من ده. تعالى بقى قول لنا كان عندك كام سنة يوم ما عرفت طريقة تقطيع الكروت الشخصية اللي هي بتاعت المحلات والبراندات والمكاتب بقى، واللي هو كل واحد تلاقيه ماشي لك كده ويقول لك ده الكارت بتاعي. اهي دي الطريقة بقى بتاعت التقطيع. زي ما انتوا شايفين بيشيل الزيادات وبيقطع اهو، يشيل الزيادة يقوم قاطع تاني، وبعد كده يقوم شايل الزيادة برضو. المهم ان هو ايه، هيقطع كل اللي انتوا شايفينه ده، قاعد اقطعهم اقطعهم اقطعهم. بصوا بيشيل الزيادة ويقطع الكروت، يشيل الزيادة ويقطع الكروت، وبعد كده يدخلهم كلهم مرة واحدة وياخد مقاس الكارت ويقوم قاطع الزيادة، وبعد كده يقوم قاطع الكارت، بعد كده يقوم قاطع الزيادة تاني، بعد كده يقوم قاطع. بصوا كل دي مقاسات الكارت. لا جامد. قولولنا كان عندكم كام سنة كده، اكتبولنا. لو معلومة جديدة دي ياريت بقى متنسوناش في اللايك والمتابعة. بس كده بقى يا جماعه. في الفيديو انتوا شايفين ده الراجل ده صحي من نومه كده ونزل من بيته جاي بيبص على العربيه بتاعته لقاها متجمده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. فيعمل ايه؟ قام جايب الشاكوش وعمال يكسر فيها زي ما انتوا شايفين، وبرده مع ذلك التلج مش عايز ينزل. عشان الناس بقى اللي عمال تقول لي انا عايز اسافر اوروبا وعايز اسافر معرفش فين، اهو ده يبقى حالك. اكتب لي في الكومنتات انت لو لقيت عربيتك عامله كده هتعمل لي فيها ايه. اكتب لي يا عم انت وهو. اهو بص عمال يشيل في التلج اهو، وطالع عينه ومش عارف يروح مشاوير، والارض متجمده ومش عارف يمشي ولا يتحرك. تقولي تلج والتلج ده احلى حاجه؟ ده انت هتموتوا معانا، هتموتوا. بصوا بصوا العربيه متجمده ازاي، صعبان عليا والله بالله عمال يعملوا ده، شقيان. اكتبوا لنا في الكومنتات اللي انتوا مكانه هتعملوا ايه. انا عن نفسي عارف انا ممكن اعمل ايه. حاجه جامده جدا كده على التلج ده هنزله كله مره واحده، جامد. واخيرا جبنا لكم حل اصلاح السيارات. لو انت العربيه بتاعتك مغبوطه من جنب ولا حاجه، هتجيب ميه سخنه جدا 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 وتدلوها على الحته اللي مغبوطه فيها، وبعد كده هنشوف هيعمل ايه معاكم. بصوا جاب حاجه كده عامله زي المغناطيس، ركبها في العربيه وشدد العربيه بعد ما سخنت جدا. طريقه جامده جدا لو عربيتك باظت. بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت طريقه عمل العلف بتاع الدواجن اللي انا بنجيبه من عند العلاف. بصوا يا جماعه بيحطوا شويه حاجات كده على بعضيها، وبعد كده بيكسروا بيضتين وبيحطوهم بالقشره بتاعتهم، بيطلع لك شكل العلف اللي انت بتروح تشتريه من عند العلاف. اكتب لنا بقى كان عندك كام سنه يوم ما عرفت. انا عن نفسي كان عندي 21 سنه. عايزه بقى تعملي شيبسي لاولادك زي الشيبسي بتاع المحلات بالظبط اللي بيتباع بالكيلو ده، احنا هنعملها لكم، وكمان مفيد جدا بنعمله من البطاطس. يعني حاجه مفيده كده ياكلوها بدل ما ياكلوا عجين وحاجات ما تعرفوهاش مصدرها ايه. لا هنعملها من البطاطس. هتجيبي المكنه اللي هي بتقطع المخلل دي، السكينه، وتقطعي بيها البطاطسايه واحده عكس التانيه، هتطلع معاك مخرمه بالشكل ده، وتنزليها في الزيت وتحط. جربنا بقى نحط الشاكوش تحت الضغط العالي، قلنا اما نشوف هيستحمل ضغط كام كيلو. بعد 2000 كيلو محصلش اي حاجة. بعد 2500 ابتدى الشاكوش يتني. بعد 3000 كيلو العصاية ابتدت تتكسر، وداخلين في 3500 ابتدى ينهار زي ما انتوا شايفين. في 5000 بيضيع حرفيا مفرمة الشاكوش. تعالى بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت طريقه عمل القوالب بتاعه الشوكولاته اللي بيحطها لك على التورته واللي بيزينوا بيها التورته والكلام ده كله. بيبقى عندهم زي حنفيه شوكولاته كده زي ما انتم شايفين، عماله تاخد الشوكولاته من تحت وتطلعها فوق ويحطوهم في القوالب بتاعتها كده زي ما انتم شايفين، وبيقلبها عشان يصفي اي زيادات فيها، وزي ما انتم شايفين برضو كده. وبعد كده بيشيل اي زيادات، بس كده بيسيبها بعد كده تنشف بقى لمده 3-4 ساعات، ويطلع له قالب جامد جدا يحطه بقى على التورتايه ويزين لك بيه التورتايه، وانت في الاخر تاخدها زي المغفل وتقول الله ده ايه الابداع الجميل ده. هو مش ابداع ولا حاجه يا جماعه، هي قوالب بيبقى مرسوم عليها الرسمه بتاعتهم او لوجو الشركه او لوجو المحل، وحاجه جامده جدا زي ما انتم شايفين. لو اول مره تعرف بقى المعلومه دي يعني يا ريت تكتب لنا كومنت ايوه اول مره اعرف لا الكلام ده كله، ومش هقول لك بقى تعمل لي فولو انت وذوقك يعني، بس هتشرفنا عامه يعني. بس ايه رايكم في العظمه؟ ابداع ابداع. يلا بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت طريقه الحفر على الخشب والحاجات الجامده دي. بصوا يا جماعه هي دي طريقه الحفر على الخشب. الناس اللي ما تعرفش اول مره تعرف تكتب لنا في الكومنتات كان عندها كام سنه يوم ما عرفت طريقه الحفر على الخشب. بصوا يا جماعه هيكتب لافلي تقريبا او حاجه كده، بس بصوا يا جماعه فن كده وابداع من نوع تاني، حاجه كده عظمه. فين يا جدعان الناس بتوع الراحه النفسيه؟ بصوا جامده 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 جامده. الشفره بتكتب ولا كأنها قلم جاف بيكتب على ورقه.
تعالى بقى اقول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت طريقه عمل البنطلونات المتقطعه بتتعمل ازاي. زي ما انتم شايفين كده بيركب البنطلون في المكنه بتاعته، وبيجيب عصايه كده فيها زي الصنفره، وبيقعد يعمل بيها البنطلون جامد لحد ما بيطلع بالشكل اللي انتم شايفينه ده، ويبقى متقطع ويقول لك عليه ده الموضه. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو انتوا شايفين ده، بص الراجل ده قرر يعمل فكره مجنونه، قرر ان هو يطلع البتاعه دي. قولوا لنا بقى انتوا تقدروا تعملوا حركه زي كده ولا قلبكم مش هيجيبكم؟ من اخطر الالعاب اللي شفتها في حياتي حرفيا. بصوا يا جماعه، لو وقعت كده هتنزل في الميه ممكن تموت، ولو وقعت كده ممكن تقع وعربيه تخبطك وهتموت برضه. فقولوا لنا في رايكم في الكومنتات، اللعبه دي حلوه ولا لا، وتقدروا تعملوها ولا لا برضه. كان عندك كام سنه لما عرفت تعبئه المسامير في الكراتين؟ اهو بص انا كنت فاكرهم زمان بقى اللي هو ايه، بياخدوا مسمار ويقعدوا يعبوه في الكرتونه. تلاقي الموضوع سهل وبسيط، شويه مغناطيس على اليمين ومغناطيس على الشمال بيحطوا في المسامير وهي بتترص لوحدها. تعالى بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت ان في مكنه لتقشير قشر اللب، وتطلع لك اللب لوحده والقشر لوحده. اهو بصوا، هي مجرد يشغل الموتور هتلاقي القشر نزل من اليمين واللب نزل من الشمال، وتعمل احلى عصير لب. اختراع جامد جدا. لو اول مرة تعرف اكتب لنا في الكومنتات. له كل استفزاز. بص بقى الراجل ده هيعمل ايه، دخل كاشير مخصوص عشان يجيب برتقانه، والمهم ان هو وقف في الطابور وحطها زي ما انتم شايفين. ومش كده وبس، لا المهم ان الكاشير بعد ما خدها وجاي يحاسب عليها، بصوا بقى الاستفزاز الاكتر كمان، اللي هو يا ريته مش واخد برتقانه وبس، لا هيطلع له فيزا يا جدعان، فيزا يعني بعد كل ده كمان بيديله فيزا على البرتقانايه. انت مستفز. لما كان الكاشير هتعملوا ايه يا جدعان؟ اكتبوا. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده، الراجل ده قرر ان هو يجيب السلايم بتاع الاطفال واللي بيتلعب بيه وينضف بيه زي ما انتوا شايفين. بصوا له استخدامات كتيره قوي وجامد قوي بصراحه، يعني جربوها، اشتروا سلايم. اغرب مهنه هتشوفها في حياتك. بصوا يا جماعه الراجل اللي انتوا شايفينه ده كل اللي عليه ان هو قاعد على الجهاز اللي انتوا شايفينه ده، وكأنه بيلعب لعبه عربيات المتصادمه، قاعد عمال بيلف كده ويقشر الارض اللي انتوا شايفينها دي عشان يركبوا الماده الجديده اللي هي زي السيراميك دي على البلاط. حاجه كده جامده جدا بيقبض. بص بقى في الفيديو ده من اغرب الفيديوهات اللي هتشوفها في حياتك. الراجل ده جاب كيس وحطه في الصحراء وقرر ان هو يطير ويوصل للقمر. هل هو هيطير ولا لا؟ اكتبوا لنا في الكومنتات قبل ما تكملوا الفيديو للاخر. حاجه كده جامده جدا واختراع عظمه جدا، بس معرفش هينجح ولا لا. بلاش قتل الصرصار بالطريقه دي يا جماعه، بلاش، بكررها المره المليون، عشان لو الصرصار طلع بيطير هيزعلك، هيلففك الشقه كلها حوالين نفسك. فبلاش تجربوا الطريقه دي مع الصراصير بالذات. وكمان تعال بقى معلمك معلومه جديده. الماده اللي هو بيصبها دي اسمها ايبوكسي او ايبوسيد، بتجيبها من عند الموان. بتعمل ايه بقى؟ دي بتعمل زي جدار عازل اللي بتتحط على السيراميك، بتدي لمعه كده وبتبقى ناشفه وشكلها حلو، بتبقى جميله جدا. ممكن تجيبها وتحطها في قالب زي كده وهتطلع لك لعبه جميله جدا. جربوها وقولوا لي رايكم فيها، ولو عجبكم الفيديو تعملوا لايك ومتابعه اكسبلور، وتكتبوا لنا رايكم في الكومنتات. اسمها ايبوكسي او ايبوسيد من عند المواد. تعالوا بقى اكشف لكم سر اللعبه السحريه دي. بصوا يا جماعه كده هيعمل كذا محاوله ان هو يخرج الحلقه دي من بعضيهم ومش هيعرفوا. فبصوا بقى هنقعد نحاول مع بعضينا كده. بيقول لك لو دخلناهم كده يمكن يخشوا مع بعض، مش هيدخلوا. فالمهم يعني هو عايز بقى يخرج كل اللي عليه ان هو يخرج الحلقه دي من الخيط ده. فانتوا بقى قولوا لنا هيعملها ازاي. طب هو جرب كده، هتنفع؟ لا برضو مش هتنفع، مش ناصح برضو، مش هو ده الذكاء يعني. فهو بقى هيوريكم دلوقتي اما اللي تتفك ازاي. بصوا بقى، بصوا الفن. رجع دي مكانها كده ماشي، وبصوا هيعمل عامل ايه. تمام، اتبقى لنا كوره ماشي. بيقول لك شايف انت الحلقه دي؟ هتلفها من فوق كده وتدخل الكوره كده. يا ابن اللعيبه يا ذكري، شفتوا عمل ايه؟ شفتوا هي ايه بقى يا جماعه الشغلانه اللذيذه دي؟ لو حد يعرف يا جماعه الشغلانه دي عشان نشتغلها ايه المطلوب يقول لنا. هل دي بنخشها من كليه طب برضه وعلاج طبيعي، ولا بنخشها كده؟ يعني حد يكتب لنا في الكومنتات او يفيدنا. بصوا يا جماعه الجمال والفن، هو ده الفن. بصوا بقى يا جماعه اللعبه اللي انتوا شايفينها دي، اللعبه دي من اصعب العاب العالم، وزي ما انتوا شايفين الراجل ده هيحلها في دقيقتين بس. انا فضلت احاول فيها اكتر من 100 مره ومع ذلك معرفتش احلها. زي ما انتوا شايفين الراجل ده هيحلها دلوقتي. تابعوا الفيديو للاخر وانتوا هتعرفوا هيحلها ازاي. بصوا حصانين عمال يشقلبهم ويجيبهم كده ويجيبهم كده وبرضه مش عارف يحلها. بصوا في الاخر خالص قالك اقصها، قال لا يا عم مش هقصها، مش هستسهل. بصوا بعد كده هيعمل ايه، عكس الحمارين زي ما انتوا شايفين كده لغايه ما اتعدل مع حصان وقام مركبها وبقى حمارين.
ونفعت عادي. اهو بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده، لما بتجيب تليفون جديد ضد الميه وتقول انا لازم اجربه بنفسي. طبعا الشعب المصري فينا بيحب يستنصح قوي زي ما انتوا شايفين. اهو جاب لك الشاحن والمكان اللي بيتحط فيه القلم ومصمم ان هو يحط فيه ميه، يقول لك اصل هو ضد الميه. وفي الاخر بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده، هو ده كبريت اول مره تشوفوه في حياتكم، زي بالظبط اول مره اشوفه في حياتي. فانا قلت اما اشارككم معايا اما نشوف الفيديو ده مع بعضينا سوا كده. بصوا ده جاب حاجه كده حط فيها زي جاز ومسك الكبريت. بصوا الكبريت شبه الفحم بالظبط، بتولع فيه الفحم بطريقه بسرعه. تعالى بقى قول لنا عمرك شفت في حياتك حد بيعمل فن من التلج؟ بصوا زي ما انتم شايفين الراجل اللي قدامكم ده ماسك قالب تلج عمال بيعمل منه فن كده. بصوا هيحول التلجايه لحته الماس زي ما انتم شايفين، وبعد كده هيحطها في كوبايه وتشرب فيها المشروب بتاعك بس كده. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده، الراجل اللي انتوا شايفينه ده عمل اعجاز، عمل حاجه اذهل بيها العالم كله زي ما انتوا شايفين كده. عامل حركه كأنه تمثال بالظبط، وان اي حد يشوفه كده اهو يقول عليه تمثال. بصوا حتى يعني الجرافطه طايره والبدله طايره. لا هو بجد يعني عاش وجدع جدا ان هو يعمل حركه زي كده. زي ما انتوا شايفين عمل ابداع من حاجات بسيطه. بس بقى يا جماعه الاختراع الجامد جدا ده، لو عندك بيبي طبعا صغير ومحتاج انك تديله كل الفواكه عشان يستفيد بالفايده اللي فيها بالفيتامين اللي فيها وطبعا في الكالسيوم اللي فيها والحاجات دي كلها، يبقى انت لازم تجيب له اختراع العسل ده وتديله في ايده، وهو طبعا هيحبه جدا وهيفضله جدا. تعالوا بقى لما نشوف ايه اللي هيحصل لو جبنا انابيب وحطيناها تحت ضغط عالي زي ما انتوا شايفين كده. 4 انابيب بوتاجاز زي ما انتوا شايفين حطيناهم تحت جهاز ضغط عالي جدا. بصوا اللي حصل، اول انبوبه اتقطعت والتانية والتالتة والرابعة كلهم اتقطعوا ومحصلش حاجه. بصوا بقى يا جماعه الفيديو ده عظمه جدا، والجهاز ده مهم جدا لازم نجيبه ونجربه في حياتنا. هتجيب الجهاز وتحط كوبايتين دي واي مكونات انت محتاجها، وهتدوس على زرار تشغله، هينزل لك الاندومي اللي انت محتاجها او المكرونه الاسباجيتي او الايطاليه او اي نوع انت محتاجه. اهو بصوا يا جماعه العظمه، عظمه بجد عظمه. اول مره بقى يعرف طريقه عمل الاطباق الحديد بتتعمل ازاي، يشوف الفيديو ده للاخر. زي ما انتم شايفين بيجيب حته حديده مدوره كده زي ما انتم شايفين، وبعد كده بيحطهم على الشكل بتاع الطبق زي ما انتم شايفين برضو. بعد كده بيدوس على الزرار بينزل الشكل بتاعه ويطبق الحديده كده. اهو بصوا الحديده اتطبقت خدت شكل الطبق بتاعنا، وبعد كده خلاص يعتبر الطبق خلص. هيطلعها دلوقتي زي ما انتم شايفين. بصوا طلعت اهي حاجه كده جامده جدا. اهو بقى بصوا يا جماعه في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده زي بالظبط لما بيقولك الجيش بيقولك اتصرف. ايوه ما انت لازم تتصرف. بصوا بيقطع العيش بايه؟ بالحبل يا جماعه، عشان كل واحد بقى ياخد نصيبه وما فيش دفعه كده يشغل دماغه عليك زي ما انتوا شايفين. حاجه كده عظمه جدا. اهو بصوا هيقطعوا المره التانية. الحبل يا جماعه اقوى من السكينه بكتير وبيقطعوا في وقت قصير جدا. لا بجد عايش لو ما تعرف المعلومه دي. بصوا يا جماعه بقى في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده، دي من طريقه من افضل طرق الحمايه اللي ممكن تشوفها عالميا. بصوا العربيه بتخبط فيها وبعد كده بتتفتح بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بصوا فتحت اهي واتخبطت في العربيه من تحت، وفي العربيه النقل الكبيره بصوا هتعمل فيها بهدلتها يا جماعه. بجد من النهارده مفيش عربيه تعرف تخش في كمين ابدا، هتتدمر. بصوا بقى يا جدعان الاختراع الجامد عظمه اللي انتوا شايفينه ده عباره عن كده. لو انت بتحب تزرع ونفسك تزرع زرعه معينه ومش عارف، وكل ما تجرب تفشل، انت بتجيب الزرعه اللي انت محتاجها، انت تروح تشتريها، بتقول لهم انا عايز فراوله مثلا مانجا على حسب ما انت عايز، وكل اللي عليك هتضخها بالبخاخه زي ما انتوا شايفين وهتبدا تطرح بالشكل ده. بصوا بعد 10 ايام بعد 11 يوم بجد الاختراع ده جامد جدا جدا جدا. بعد 12 يوم ده تقريبا اسمه مارشميلو او حاجه زي كده. الناس بقى اللي عماله تسال ايه ده، دي بيوت بيستخدموها في التمثيل بدل ما يعملوا بيوت حقيقيه او ديكوريشن بالخشب، فهم بيعملوها بالمطاط او زي البالون كده، بيتنفخ مجرد يصوروا الكادر بتاعهم ويفسوه تاني بس كده. اللي ما يعرفش ايه ده بقى جايين النهارده نقول لكم ده ايه. دي يا جماعه مكنه ضغط الاسبريسو، بتضغط الاسبريسو عند درجه معينه عشان يطلع لك البن زي ما انت عايز، ما يطلعلكش قهوه عاديه، يطلع لك بن بس تقيل اتقل من الدرجه اللي انت متعود عليها. بصوا كمان بتصفي من الشوايب اللي فيها، لو فيها شوايب او فيها اي حاجه بتخليها تصفيها زي ما انتم شايفين برضه. وبعد كده بقى المفروض انت تاخدها بقى وتحط عليها اللبن والفوم وبتاع ويطلع لك كابتشينو، يا اما تشربها اسبريسو على طول. اهو بصوا اتنعمت ازاي، اتضغطت، هو كده ضغطها خلاص. ودي ايه ده مش عارف، هم بيضغطها على كذا مرحله، يعني مرحله خد منها الشوايب وبيعمل لها اشكال كمان. بقى يا جماعه مسدسات اللعبه يا جماعه في الصين عامله ازاي، مش تقول لي المسدس اللي عندنا ب 2 جنيه ونص. بصوا يا جماعه العظمه، بصوا العظمه، وبحاجه بسيطه جدا سعر المسدس ده 15 جنيه وتحسه زي الحقيقي بالظبط، جامد جدا زي ما انتم شايفين كده.
ابداع ولا تعالى بقى لما نشوف ايه اللي هيحصل لو جبنا مقص زي ده وحطيناه على حجر جلخ زي ده. زي ما انتوا شايفين كده المقص ابتدى يتاكل ولا كأنه هو شمعة بالظبط. بصوا المقص بينتهي حرفيا، ولأول مرة في حياتك تشوفها اعمل لنا لايك ومتابع واكسبلور وتابع كل الجديد وشوف معانا ايه اللي هيحصل في الاخر. اختفى. والله بقى يا جماعه الراجل اللي انتوا شايفينه ده لو هيديني مليون جنيه لاجل ان انا احلق عنده، استحاله ان انا احلق عنده. مش عارف هو بيعذب الناس ولا ايه؟ اكتبوا لنا يا جدعان في الكومنتات هو ليه بيعمل كده. زي ما انتوا شايفين بيعمل ايه. بجد الراجل ده فظيع جدا والواحد يخاف منه. يعني زي ما انتوا شايفين عمال ينتش في وشهم وفي مناخيرهم وفي حاجات غريبه كده. يعني انا خاف على نفسي ان انا اروح احلق عنده بصراحه. بصوا بقى يا جماعه الاداه اللي انتوا شايفينها دي اداه لتقطيع الحديد. الاداه دي بتقطع الحديد ولا كأنها بتقطع خيرايه. بصوا السهوله والسلاسه، بتقطع في ثانيه. يعني بصوا احنا عندنا العامل بتلاقيه بيطلع فوق الاداه عشان يقطع الحديد. حرفيا بقى يا جماعه الاختراع اللي انتوا شايفينه ده من احسن الاختراعات اللي هتشوفها في حياتك. دي مصيده حمام، مجرد ما الحمام بيخش فيها ما بيعرفش يخرج تاني. الحديد ده بيدخل لجوه وما بيخرجش لبره. مصيده جامده جدا. يلا بقى نفذوا معانا. عمرنا احنا بقى نسمع عن الوصل الحديد، انما الوصل الخشب اهي دي صعبه شويه. بس في الفيديو اللي انتوا شايفينه ده بيوضح لك الوصل الخشب والاستفاده منها ايه وممكن نستخدمه في ايه بعد كده. زي ما انتوا شايفين عمل 4 اخرام وبعد كده عمل ترابيزه صغنططه جدا وجميله جدا وحلوه جدا. زي ما انتوا شايفين عمل ترابيزه بطريقه سهله وبسيطه. حلو بقى يا جماعه لما نشوف ايه اللي هيحصل لما نعرض الجهاز اللي بيبقى متعلق في المستشفيات وفي المدارس وفي الجامعات لدرجه حراره عاليه شويه. تعالوا لما نشوف. لو اول مره تعرف اكتب لنا في الكومنتات، مش اول مره اعمل لايك وخلاص. بصوا زي ما انتوا شفتوا بيفرقع زي ما انتوا بتشوف كده وبيغرق المكان كله ميه. لا بجد عاش وشابوه. بس حد يعرف مين اللي مثل الدور ده في المسلسل ده؟ اللي يعرف يخش يكتب لنا في الكومنت، واللي ما يعرفش يضحك وهو ساكت. يا اما يكتب لنا في الكومنت انا ما اعرفش وانا اخش ارد عليه بنفسي واقول له مين اللي بيمثل الدور ده. بس تقريبا كده اسمه حاجه جلال. انا بقى كانوا دايما بيسالوني سؤال كده يقولوا لي هو الجاموسه تشرب ايه؟ بقول لهم بتشرب لبن. يقولوا لي لا، ويفتكروني ان انا بستعبط او حاجه. لا بس هو فعلا الجاموسه بتشرب لبن. هتقول لي ايه اللي عرفك؟ اقول لكم زي ما انتم شايفين كده بيجيبوا جاموسه صغنططه ويشربوها لبن. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتم شايفينه ده، الفيديو ده تحت عنوان ماذا ستفعل. يعني انت لو موجود دلوقتي في البحر ومعاك البندقيه اللي انت شايفها دي بتاعت صيد السمك، اللي هي اصلا ممكن تخرم السمكايه وانت بتصطادها، فهل انت لو موجود مكانه دلوقتي بالظبط هتصطادها ولا لا؟ اكتبوا لنا في الكومنتات. بس هو دي كل الاجابه اللي انا محتاجها منكم. وصلوا على النبي وكل سنه وانتم طيبين. بصوا بقى يا جماعه التريكات بسيطه جدا دي. هي بسيطه بس سهله وجميله جدا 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 وهتفيدك جدا. لو عندك اتربه في الشباك وما بتعرفش تمسحها، تجيب الاسفنجه وتعلم بالقلم كده كام نقطه وتقطعهم بالسكينه وتمسح كل الاتربه وهتفيدك جدا جدا. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتم شايفينه ده، الفيديو ده كل الهدف منه ان انا طالع عايزين نكسب حسنات مع بعضينا ونصلي على النبي. يا ريت بس كل ما يشوف الفيديو نفسي اجمع 20,000 صلاه على النبي. يا ريت ما تكسفونيش وكل اللي يشوف الفيديو فعلا يصلي على النبي. ويلا نكمل الفيديو ونشوف الابداع العظيم اللي هيحصل في الفيديو اللي انتم شايفينه ده. بصوا الراجل ده ماسك الجزرايه زي ما انتم شايفين كده، ماسك سكينه رفيعه جدا. بيقول ان هو هيعرف يرسم العصفور اللي تحت اللي انتم شايفينه ده. اما نشوف مع بعضينا هيعملها ولا لا. زي ما انتم شايفين بصوا بيقولوا ان هو راجل فنان ومبدع جدا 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 كمان. بصوا قاعد عمال بينحت في الجزرايه، ماسك الجزرايه عمال بينحت فيها، المفروض هيحولها للعصفور. ادينا هنكمل الفيديو مع بعض. ويا ريت تصلي على النبي مره تانية كمان عشان نكسب الحسنات انا وانت مع بعضينا. بصوا الجمال والفن. ممكن على فكره ان اي حد يجيب جزرايه ويحاول ان هو يتعلم برضو يعملها كده بنفس الخطوات اللي هو عملها وممكن تطلع زيها بالظبط. انا عن نفسي حاولت بس فشلت. جربوها انتوا. عشان احنا بقى يا جماعه شعب بيحب يصنع البهجه، فرمضان عندنا فعلا حاجه مميزه جدا وحاجه حلوه جدا. ودايما العادات بتاعتنا عادات جميله جدا. بنعمل خير وبنوزع تمر وبنوزع بلح وبنوزع فوانيس وبنعمل شنط رمضان وحاجات جميله جدا. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم. وان شاء الله السنه دي احسن من السنه الجايه ومن اللي قبليها. وان شاء الله يعني كل سنه تبقى احسن واحسن ورمضان كريم. تعالى بقى قول لنا كان عندك كام سنه يوم ما عرفت ان فعلا في فحم بيولع بالولاعه، ان هو مش لازم فعلا تحطه على الجهاز بتاعه والكلام ده كله. لا، مجرد ما بيشم النار بيولع كله. في ماده كربونيه بيخلي الفحم بيولع في ثانيه الا ثانيه. زي ما انتم شايفين كده فحم جامد جدا اهو. ده ينفع في الشوي بقى. يعني بص تبقى انت بتشوي كده تستخدمه عشان يولع بسرعه وينجز لك وقت. زي ما انتم شايفين اهو بيجرب لكم عليه.
اهو الفيديو يا جماعه اللي انتوا شايفينه ده من اغرب الفيديوهات اللي هتشوفها على السوشيال ميديا عامه، لان هي دي التجارب اللي بيقعدوا يجربوها كتير جدا، وفي ناس بتنجح وناس بتفشل. فسبايدر مان طلع لكم في الفيديو ده قال لك لما نجرب ونشوف هننجح ولا لا. زي ما انتوا شايفين اهو عمال بينفذ حاجاته بتنجح. بصوا الازازه هيعملها دلوقتي على المسطره، المفروض ان الازازه يعني تثبت وبعد كده تنط او تطير، لا ما سبتتش، وقعت على طول. بصوا هنا واحد دب على الترابيزه وسحب الفلوس، اما نشوف دب دبه التانية التالتة زي ما انتوا شايفين عمال يدب كتير قوي، بس الفلوس هتطلع في الاخر يعني. عشان جه هنا اهو الحركه دي كنت بعملها وانا في ابتدائي وانا صغير، كنت ببرم الازازه كده لغايه ما تبقى مضغوطه جامد واقوم فاتح الغطا بتاعها كان بيضرب زي ما انتوا شايفين كده بالظبط يعني. حركه جامده الحركه دي، جربوها كده جامده، او هتلاقي طلعت دخان كده فعلا. بص بعد كده بقى انا صعبه دي صعبه، ما حدش عارف يعملها. بقى كنت من الناس اللي فاكرين ان دي الطريقه الصح انك تربط المسامير على السلك من تحت عشان يبقى كده في امان. احب اقول لك لا طبعا ده غلط، ودي الطريقه الصحيحه اللي ممكن تستخدمها. هتعمل العقله دي كده وتدخل السلك ما بين بعضه كده في بعضيه، وهي دي الطريقه الصح يا جماعه وضد الخطر. زي ما انتم شايفين دلوقتي طريقه امنه جدا جدا جدا، لان المسامير دي ساعات بتبوظ السلك وبتقطمه وبتعمل قفله وبتولع في الدنيا يعني. بصوا هي دي الطريقه الصحيحه يا جماعه، ودي يعني امان جدا يعني، احسن من المسامير وانك تربط على السلك والكلام ده كله. جميله جدا واعملوها وهتستفادوا مني كتير بعد كده. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتم شايفينه ده، والفيديو اللي انتم شايفينه ده معلومه جديده وحاجه جديده وحاجه جامده جدا كده في علم الطب. زي ما انتم شايفين الاول كان الواحد عشان يتخيط او عنده تعويره او اي حاجه كان لازم ان هو ابره وفتله وخيط وكده بقى، وما يجي يشيل مشرط وموضوع. لا دلوقتي ركبوا فوق. لان بقى في ناس كتيره قوي منشنت لي في الفيديو ده وقالوا لي تعالى قول لنا هو ازاي عمل الحركه دي. انا جاي اقول لكم النهارده اللي انتم شايفينه ده يا جماعه حاجه اسمها تمرين الضغط الهوائي. هو فعلا بيعمل الحركه دي، بس انت اعكس الفيديو وانت هتعرف هو عملها ازاي. بس كده اهم حاجه انت هتعكس الفيديو وهتعرف هي اتعملت ازاي. كل الناس مستغربه. بص بقى يا جماعه في الميكروسكوب ده هنعمل لكم حاجه جامده جدا النهارده واكتشاف جامد جدا. هنجيب العنبايه كده وننزلها تحت الميكروسكوب عشان نشوف اقل التفاصيل اللي جواه. وعلى فكره اسمه ميكروسكوب مش تلسكوب، التلسكوب الحاجات الطويله، ميكروسكوب الحاجات الصغنططه. ويلا نكمل الفيديو ونشوف ايه اللي هيحصل لما نجيب العنبايه تحت الميكروسكوب. بصوا يا جماعه سبحان الله كده بقى فوائد وكالسيوم بقى وشويه حاجات كده مفيده جدا. كله عنب كتير وهو هيطلع الفتره الجايه، فكله بقى عنب كتير كده عشان هو مفيد جدا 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 كمان. بصوا يا جماعه بقى سبحان الله بجد، ربنا يعني سبحان الله سبحان من خلق يعني. عندك بقى يا جماعه خرم في الحيطه او اي حاجه في الحيطه بتدخلك منها حشرات وفيران او اي حاجه زي كده، يبقى هو ده الحل النهائي يا جماعه. هتروح عند الصيدليه او عند اي حد بيبيع اجهزه منزليه او منظفات هتلاقي عنده العجينه السحريه دي. بصوا بقى يا جماعه الاداه اللي انتم شايفينها دي اداه كده خلاط جامد جدا بيعصر اي نوع فواكه مما تتخيلوا يعني. ممكن تحط فيه قصب وتعصر عادي جدا وهيتحط في الخزان اللي تحت اللي انت شايفه ده، وبعد كده تفتح الحنفيه ينزله لك في الشفشه اللي تحت. هو الميزه اللي فيه ان هو قوي جدا ومتين جدا، وسيبك انت بقى من مكدبين التجار اللي يقعد يقول لك انا وانا وانا، لا هو ده جامد جدا. طبعا كلنا عارفين يا جماعه ان البتاع الابيض ده لو جبناه وكسرناه وطحناه وجبنا البودره بتاعته وحطيناها لسه العربيه طبعا كله هيتفرتك. بصوا بقى الطريقه الجديده دي طريقه جديده لقطع الازاز. بصوا حاجه جامده جدا كده بقى يستخدموها في قطع الازاز، جامده جدا. مين بقى يا جماعه اللي قال لكم ان كل حاجه طبيعيه هي حلوه؟ لا ممكن يبقى في حاجات برده بالعلم وتبقى كويسه برده يعني. بصوا المانجا اللي انتم شايفينها دي مانجا صناعيه يعني، هم استخدموا العلم مع المانجا طلعوا لك علم وحاجه جديده وحاجه جميله جدا. بصوا بقى المانجايه دي لما تتفتح كده هتخطفك انا متاكد. مانجايه من غير بذر اكيد مفيش احسن حاجه من غير كده، هتاكل بقى لغمك كده وبهدل نفسك. مانجايه من غير بذر. بصوا بقى يا جماعه في الفيديو اللي انتم شايفينه ده الماده اللي انتم شايفينها دي اسمها بينت ريموف، معناها ازاله الدهانات. ودي يا جماعه بتنفع للخشب وتنفع للحديد، بتشيل لك الدهانات في وقت قصير جدا جدا جدا. استخدموها وهتفيدكم كتير جدا، ممكن تطوروا البيت بتاعكم كله بسبب الماده دي. بصوا بقى يا جماعه الاداه اللي انتم شايفينها دي مع انها بسيطه جدا بس مفيده جدا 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 جدا، عشان مفيش بقى ذهب او اي حاجه تقع منك او خاتم او جنيه او فلوس او اي حاجه. زي ما انتم شايفين الاداه دي بتتجاب من عند اي حد بتاع سباكه، يا اما هتلاقيها عند حد بيبيع ادوات